خلينا نتكلم الاول على ان الورك شوب بتاعتنا دي هي عباره عن 2 دايز، داي 1 وداي 2. الورك شوب دي معموله ليه او معموله ازاي؟ الورك شوب دي اصلا هي كانت معموله اي تو اي، يعني انا مصممها اصلا للاي تو اي. انا اكسترنال انستراكتور بالنسبه للناس بتاعت الاي تو اي، فالكورس ده انا بدرسه للناس بتاعت الاي تو اي، اللي هي المحاضره عندهم بتكون 6 ساعات اصلا. تمام، علشان كده الورك شوب دي هتكون طويله سواء النهارده او بكره. تمام. بقدمها بشكل فري علشان الناس تستفاد بالمحتوى، لان انا مش عاملها في الكور بتاعه البيج داتا. يعني مش هنتكلم بيج داتا ان ديبس، لا، مش مهمتنا هنا ان احنا نتكلم على هدوب براكتيكال. تمام، لا، انا هقول لك مثلا هدوب بيشتغل ازاي وهكذا، وكانت مشاكل الداتا ايه اللي خلتنا نروح نستخدم هدوب. طب مشاكل الداتا ايه اللي خلتنا نسيب هدوب ونسيب البايب لاين العادي ونروح لسبارك مثلا. طيب الكلام ده بقى اسقاطه ايه او اهميته ايه بالنسبه للداتا اناليست؟ تمام، ده اللي احنا بنتكلم عليه النهارده، او ده اللي احنا هنتكلم عليه في الورك شوب دي. ايه الحاجات اللي محتاج الورك شوب دي يا شباب؟ لو حبيت الخصها لكم في جمله فهتبقى هي ايه الحاجات اللي الداتا اناليست محتاج يعرفها عن الداتا انجينيرنج. تمام، وايه، والبيج داتا. ايه الحاجات اللي انت محتاج تعرفها من الحاجتين دول كمحلل بيانات، علشان لو قابلتك داتا كبيره شويه ما تروحش تشتغل عليها بالتراديشنال تولز اللي هي التولز العاديه، فتقابل صعوبه في مين؟ في البرفورمانس. ده الغرض الاساسي من مين؟ من الورك شوب دي. طيب ايه الحاجات بقى الرئيسيه اللي احنا هنشتغلها؟ الحاجات الرئيسيه اللي احنا هنشتغلها اهو. انا عندي في دي 1 ده كله ثيوريتيكال. يعني ايه؟ يعني انا مش هبدا اخدك وندخل براكتيكال وحضرتك مش فاهم احنا شغالين براكتيكال ليه. يا باشمهندس، تمام، هنبدا نتكلم سيري. يعني ايه يعني نظري في دي 1؟ طب النظري ايه؟ هنقعد نرغي في نظري وخلاص؟ لا، حضرتك هتيجي من اول الداتا دي بتيجي منين. تمام، يعني انا عايزك تبقى عارف الداتا دي هي ايه. يعني انت لو سالتك ايه هي الداتا هتقول لي بتجي لي في اكسل شيت، بتجي لي في سي اس في فايل. انا ما بقولكش بتجي لك في ايه، انا بقول لك الداتا دي ايه، هتجي لك منين. تمام، مش بتجي لك في ايه، لا، هي هتجي لك منين. ايه الريسورسز الاساسيه من البدايه خالص كده بتجي لك ازاي وهكذا، وبتتعامل معاها ازاي، وبتتعمل في داتابيس ازاي، وبنحول الداتابيس دي لداتا وير هاوسنج ازاي. طيب التراديشنال ده بقى كله او البايب لاين ده الجميل اللي احنا بنعمله في الداتا اناليسيس ده امتى بيكون امبراكتيكال؟ تمام، اللي هو مش فعال. امتى بيكون efficient؟ يعني مش ايه، مش كفء معاك. امتى الداتا لما شكلها بيتغير الكلام ده كله خلاص ما اقدرش استخدمه. تمام، لان حضرتك ممكن بكل بساطه تتحول من الداتا اناليست لرول جديد اسمه بيج ايه، بيج داتا اناليست، ولكن بتتعلم شويه حاجات مهمين جدا جدا عشان تتحول من الرول ده للرول ده. بس خليني اقول لك ان انت لو قدرت تبقى ملم بالجنبين دول فانت اي داتا تحت ايدك هتقدر تاخدها تمشي عليها عمليه البروسيسنج. تمام، بكل خطواتها، وبعد كده تعمل عليها الايه، الاناليسيس بتاعتك، او تطلع الفيجواليزيشن. وخليك متاكد ان انت سواء داتا اناليست او بيج داتا اناليست فانت في الاول وفي الاخر البرودكت بتاعك او المنتج بتاعك بيكون مين؟ بيكون داشبورد. سواء بقى الداشبورد دي صغيره كبيره مش عارف ايه الكلام ده كله، داشبورد تحل لي مشكله واحده وتحل لي مشكلتين. المهم ان انت في الاول وفي الاخر يا شباب الحل بتاعك بيبقى عباره عن ان انت بتعمل اناليسيز للداتا وتحل لي مشكله في الداتا، سواء عن طريق داشبورد صغيره كبيره، عن طريق حتى باوربوينت ريبورت. المهم ان انت في الاول وفي الاخر تقدر تعمل ايه، عمليه الاناليسيز على الداتا بتاعتك. تمام. طيب ادي ده كده اللي احنا هنتكلم فيه الدي 1. كمان هنتكلم وندي نظره سريعه عن ايه هي البيج داتا. تمام، ايه هي الفايف فيز بتاعتهم، يعني ايه هم الفايف الخمس حاجات اللي احنا نقدر نحدد من خلالهم الداتا دي هي داتا عاديه ولا بيج داتا. كمان هنتكلم على الداتا تايبس، مش الداتا تايبس بقى اللي هي تاريخ والكلام ده كله، لا لا، الداتا تايبس اللي هي ستراكشر وسيمي ستراكشر، تمام، وان ستراكشر. تمام، نبدا نتكلم عليهم بالتفصيل، وازاي ان الانواع دي هي اللي بتخلينا نسيب خلاص التراديشنال بايب لاين العادي ونروح للتراديشنال لبايب لاين تاني بنقول عليه بيج داتا بايب لاين. تمام، وهنتكلم كميه محترمه جدا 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 ونجاوب على كل اسئله الموديلنج هنا. مش هننفذ موديلنج في الديل الاول بس، هنبدا نقول الموديلنج ده اهميته ايه وبيجي منين وامتى بيبقى فاشل وامتى بيبقى زي الفل ونقدر نمشي عليه وهكذا. تمام. في دي 1 بقى، في دي 2 بقى احنا خلاص كده خلصنا دي 1 والكلام ده لازم تكون فاهمه جدا جدا جدا. تمام. دي 2 بقى حضرتك هنبدا بمحاضره سيري. تمام، هتكون عباره عن المحاضره الاولى 20 سلايد بنتكلم على هدوب ان ديبس، يعني بالتفصيل هنتكلم على هدوب
لان انت هتعرف ان الداتا العاديه بتاعتك مش هتعرف هتمشي عليها بالطرق بتاعت الاو ال تي بي والاو ال اي بي، انما لما الداتا تزيد ولما الداتا شكلها يتغير هتبدا تعرف ان الكلام ده ان افيشنت، فنتجه للكلام ده اللي هو هدوب او سبارك مثلا. تمام. هنشرح هدوب اهميته وحل لي مشكله ايه، وبعد كده ايه عيوب هدوب اللي خلتني اروح لسبارك، مع ان الاثنين اصلا بنستخدمهم حاليا، بس هنقول ده مميزاته ايه وده مميزاته ايه وهكذا. بعد ما نخلص الجزء ده، دي محاضره 20 سلايد ودي محاضره 20 سلايد، نبدا نخش بقى ايه يا معلم بقى ان براكتيكال، اللي هيكون ماله، هيكون مبني على كل اللي فات ده. كل ده كده هيكون مبني عليه مين؟ هيكون مبني عليه البراكتيكال اللي احنا هناخده. طيب البراكتيكال اللي احنا هناخده هيكون ايه يا شباب بقى؟ تمام. البراكتيكال اللي احنا هناخده هيكون عباره عندنا داتا ست حجمها 1.5 جيجا. هتلاقوا اللينك بتاعها على جوجل درايف، مش هتاخدوه غير بعد ما نخلص البراكتيكال ان شاء الله. تمام. كمان الداتا سيت دي حضرتك هتاخدها وتروح على حاجه اسمها مين؟ بلاتفورم كده، اسمه ايه؟ لو حد فيكم يسمع عنه او ما يسمعش، اسمه داتا بريكس. طب ليه هنستخدم داتا بريكس؟ مش علشان هو ترندي، مش علشان هو مطلوب، لا، عشان هو اللي هيحل لك المشكله دي. حضرتك لما هتجرب تاخد داتا يا عم 500 ميجا بس، 500 ميجا بايت جوه باور بي اي، تمام، وتبدا تعمل البروسيسنج بتاعك الطبيعي عليه، هتعاني هتعاني معاناه انت لا تتخيلها. لدرجه ان انت ممكن مثلا ان انت بعد ما تقفل الباور كويري، انت جبت الداتا وحملتها ودخلت باور كويري ونظفت الداتا واشتغلت وقفلت، عقبال ما ترجع تاني مثلا بقى لو انت حبيت تدخل تعمل تعديل وترجع، هتلاقي اللود مثلا، خطوه اللود ان انت تلود الداتا دي ممكن تاخد منك بتاع حوالي 10 دقائق مثلا ولا حاجه. تمام. ان انت تيجي تعمل اد كولوم مثلا، احنا لو بنتكلم ان احنا شغالين على 2 مليون صف مثلا، وده هيبقى اقل من 500 ميجا بكتير، بس انا بقول لك لو انت شغال على 2 مليون صف وعملت اد كولوم او اد مثلا الفايف كولومز بتاعت الديت، مش انت لما بيكون عندك جدول ديت بتروح تطلع منه السنه وتروح تطلع منه التاريخ وتطلع منه الكوارتر وتروح تطلع منه الدي وتطلع منه النيم اوف دي اللي هو اسم اليوم، يعني علشان تعرض الكلام ده مثلا في الكالندر بتاعتك او بمرور الوقت. هتعرف ان انت عشان تضيف بقى الخمس اعمده دول في داتا عدد صفوفها 2 مليون، فانت بتتكلم في 2 في 5 في 10، انت بتتكلم في 10 مليون سيل. تمام. انت بتتكلم في ان الكلام ده هياخد منك وقت، هيشيلك حرفيا. طب يا عمي انا هصبر والبيزنس بتاعي هيصبر طيب تمام، روح بقى ابني الداشبورد بتاعتك. تمام. هتلاقي ان الداشبورد بتاعتك في كل حاجه بتاثر فيها، سواء مثلا بتاد كارد او بتاد شارت او بتاد فلتر او بتاد مثلا سلايسر او بتاد اي حاجه، هتلاقي ان كل تغيير تيجي تعمله تلاقي البرفورمانس بيعمل معاك كده، يعمل لاج حرفيا. ليه يا مصطفى بيعمل لاج؟ لان حضرتك انت كل حاجه بتعملها من دول، يعني انت لما تيجي تاد كارد او تاد ميجر او تاد كولوم، الكلام ده بيتحول لكويري، والكويري دي بتروح تتنفذ على الانجن. طب لو الانجن بتاعي بيعاني لانه مش مخصص لحجم الداتا دي، تبدا بقى البرفورمانس بتاعك ماله يعاني معاك برضه زي الكلام، زي الحاجات بتاعت الكاردز اللي اتكلمنا عليها فوق. تمام. طيب يبقى احنا كده هنروح داتا بريكس ليه يا مصطفى؟ علشان هو الانجن اللي هيدي لي امكانيه ان هو يimporت الداتا كلها عنده. تمام. واقدر اشتغل عليه، خد بالك بمين؟ بسيكوال، او اشتغل عليه ببايثون، او اشتغل عليه بسكالا، او اشتغل عليه بجافا. يا راجل ده انت لو حبيت تشتغل عليه بماشين ليرنينج هتشتغل. تمام. كمان داتا بريكس هو بلاتفورم بيكون سبورتد للداتا اناليست، يعني تقدر تشتغل عليه شغل الداتا اناليست، تقدر تشتغل عليه شغل الداتا انجينيرنج، تقدر تشتغل عليه شغل البيج داتا برضو، تقدر تشتغل عليه شغل الماشين ليرنينج. فهو اوريدي ايه؟ بلاتفورم بيدي لك امكانيه او بيدي لك حاجه اسمها اول ان 1، يعني كل اللي انت محتاجه في 1 ايه؟ في 1 بلاتفورم واحد. تمام. وينفع طيب يبقى نعمل احنا كده داشبورد هنروح عليه كمان يا باشمهندس؟ دقيقه واحده يا عاصم، دقيقه واحده معلش. كده احنا في داتا بريكس هنا هناخد الداتا نعمل بها ايه؟ انا معلش ما سمعتكش اصلا في الحته اللي بتتكلم فيها، بس اصلا بيقول لك ان انت تقدر تعمل عليها داشبورد. دي حقيقه فعلا، انت تقدر تعمل داشبورد هنا على داتا بريكس. تمام. وتعمل داشبورد بالتكست لانجوج بتاعتك، اللي هو ايه؟ يعني مثلا انا عرضت داتا، طلعتها على داتا بريكس، فبكلمه بالانجلش او بكلمه بالناتشرال لانجوج بتاعتي، اقول له الداتا دي مثلا عدد الركاب فيها كام، بقول له مثلا بالانجلش، فهو يروح يترجم السؤال ده لكويري. تمام. ويروح ينفذها ويجي يرد عليا، وممكن اقول له مثلا لا انا مش عايز الرد ده، عادي اعملها لي في باي تشارت فيعملها، اقول له لا اعملها في بار تشارت فيعملها. تمام. فهو اوريدي برضو مساعد ذكي ليك في كل حاجه، ممكن تستخدمه في الداتا فاليديشن، ممكن تستخدمه في ان انت تبيلد داشبورد من غير ما تروح اصلا على باور بي اي والكلام ده كله. بس انا في الاول وفي الاخر
في الورك شوب بتاعتنا هنستخدم داتا بريكس عشان مرحله البروسيسنج للداتا. تمام. بعد ما هنخلص شغلنا على داتا بريكس باستخدام سيكوال سيرفر كويريز، هم كلهم بتاع 5 او 10 كويريز مش كتار يعني، عشان كده بقول لك لو انت مبتدئ على سيكوال عادي هتفهم. تمام. هناخد بقى نعمل ايه؟ نعمل كده بريدج او نعمل كونكشن. الكونكشن دي ما بين داتا بريكس ومين؟ وباور بي اي ديسكتوب بتاعي. تمام. هنعمل كده بريدج او كونكشن ملا لايف كونكشن، نروح نجيب الاتش تي بي سيرفر ونعمله كونكشن ما بينه وبين الباور بي اي ديسكتوب، ونبدا نجيب الداتا جوه باور بي اي في الوضع مين؟ في وضع الدايركت كويري مش في وضع الامبورت، لان انا لو اشتغل امبورت وانا كنت اشتغلت من الاول امبورت بدل ما اروح على مين؟ على داتا بريكس. فهجيبها هنا دايركت كويري، عامل لايف كونكشن ما بينهم، وابدا عادي جدا استخدم الكانفاس بتاعتي وابدا ابني داشبورد ايه عليها، ونطلع الانسايتس بتاعتنا، وكان الله بالسر عليما. تمام. اسف يا باشمهندس مقاطعة حضرتك، بس في ناس في اللوبي ممكن حضرتك تدخله؟ طب ما توافقوا عليهم يا شباب. هو انا مش ظاهر لي. فين في اللوبي؟ مفيش حد في اللوبي. كان عمال يظهر ان في جست في اللوبي، بس مش وانا عارفة موافق على اي بيظهر. حد بيظهر لي يا باشمهندس بدخله. زي مفيش الفل حد يا ظهر عاصم، دلوقتي. شكرا يا عاصم، شكرا. طيب يا شباب، واضح يا شباب مين اللي هيستفاد معايا او انت هتاخد ايه؟ انا مش بقول ان كله هيستفاد، استحاله. ما حدش المستويات المختلفه مش هتستفاد. يعني بمعنى اصح الناس اللي لسه فريش خالص من البدايه، لسه بادئ في المجال، لا حضرتك مش هتعرف تواكب كل ده. تمام. ومش هيكون مفيد بالنسبه لك انك تواكب كل ده. الناس المور اكسبرت بقى خالص بقى، اللي هم الناس اللي اوريدي عارفين فاميليار بالكلام ده، فحضرتك برضو انت شفت اللي انت هتشوفه يعني. اتفضل يا احمد. اتفضل يا احمد، معاك. خدوا بالكم احنا السلام عليكم يا بنسجل، فانا مش عايز باشمهندس. اسئله كتير يا شباب، معلش. اتفضل يا احمد. وعليكم السلام. تمام. حضرتك بما انك ذكرت جزئيه الامبورت والدايركت كويري، مم. عايز اعرف امتى في حاجه لا، كانت صوتك بتبقى هايبر بين الاثنين، ان انا اعمل امبورت واكيش الداتا ولو الجزء الثاني ان انا اعمل دايركت لو الداتا ايه حجمها اكبر. عايز اعرف هل المعلومه دي صح ولا؟ من معلومه ان انت ممكن تشتغل هايبرد بين الاثنين. احمد سامعني؟ بالظبط، بتقول انا عايز اعرف ايه عايز اعرف بالتفصيل يعني. طب اه انت صوتك بيقطع، فخليني اقول لك اللي انا فهمته منك. انت بتقول انت عايز تستفاد، عايز تفهم قصدي امتى بتشتغل هايبرد، صح؟ مش ده سؤالك؟ يعني امتى يكون عندك شويه امبورت وعندك شويه دايركت. بالظبط كده حضرتك. طيب انت بتشتغل الحاجتين دول لما بالظبط كده يكون، حضرتك. انا مثلا لو انا عندي 10 تيبلز، عندي 10 جداول مثلا، وليكن منهم جدول هو اكتر جدول انا بستخدم عليه كويريز. تمام. يعني هو جدول اوريدي اكتر جدول بعمل عليه كويريز واكتر جدول باني عليه الداشبورد، يعتبر هو ده الجدول رقم واحد مثلا. تمام. فمش من العقل ان انا اروح اشتغل عليه دايركت كويري، ما هي كل الكويريز عندي مرميه في تيبل واحد اللي انا هعمل لها امبلمنتيشن. فلا، انا ممكن لو انا وضعي يسمح لي وحجم الداتا تسمح لي ان انا اجيبه امبورت، هاته امبورت اسهل عليك بدل ما كل شويه تروح تعمل كونكشن مع الانجن. تمام. فالجزء اللي انت بتعمل له امبورت هو الجزء اللي معمول له بريفرنس عندك، يعني اكتر داتا بتستخدمها هي اكتر داتا انت بتعمل لها امبورت بس وشكرا. الداتا اللي انت مش بتستخدمها كتير ومش مبني عليها كويريز كتير، انت ممكن تسيبها لايف كونكشن عادي. اتفضل يا اسلام. اخر واحد زكريا يا شباب اللي هناخد سؤال. اتفضل يا اسلام. هندسة، بقول لحضرتك انت ذكرت ان احنا لما تكون الداتا عندنا كبيرة، انا مش عايز استبق الاحداث يعني، بس انا ممكن الحتة دي مثلا اعملها باستخدام الاس اس اي اس والاس اس اي ممكن اس. ممكن ممكن جدا عادي، ليه لا؟ انت فاهم؟ ليه لا؟ بس انا هنا بشغلك داتا بريكس يا اسلام، انت فاهم؟ علشان ما ادخلكش اندبس مع اس اس اي اس واس وار اس. تمام. لان ده حوار وحوار او موضوع طويل شويه يعني، ومش ترندي زي الداتا بريكس. يعني لو جيت قلت لحضرتك كده مثلا، بص جوجل ترندس. بص حضرتك داتا بريكس. يلا خليها وورلد وايد. وورلد وايد مش سعودي ليبيا. هنخليها past 5 years. اوكي. ويب سيرش. بص الترند بتاع داتا بريكس يا اسلام. شايف؟ اه مظبوط. شايف احنا حرفيا في فتره البيك بتاعته. دي فتره البيك اهي. بادئه معاك من امتى؟
من 25 اوجست 25. حاليا انت في طلب عليها جدا جدا جدا. ليه؟ لان هي زي ما قلت لك بتوفر لك اول ان وان بلاتفورم. لو جيت تقارنها مثلا بحاجه زي سبارك اللي احنا هنتكلم عليه، مع ان اصلا كده كده داتا بريكس هي اللي عامله سبارك يعني، بس هتبدا تلاقي ان سبارك استخدامه بدا يقل وهو لوحده. ليه؟ لان انا ممكن اروح على داتا بريكس اعمل لوجن واستخدم سبارك برضو. انت فاهم؟ لو جيت تقارنهم الاثنين بهدوب شكرا هندسه. اهو، هتلاقي برضو الاستخدام بتاع هدوب اقل واقل واقل. فكل تول انت بتعرف استخدامها في السوق ماشي ازاي علشان تعرف الطلب عليها. تمام؟ فاوريدي احنا في السوق حاليا في طلب على داتا بريكس شويه يعني. اتفضل يا زكريا معاك. اخر سؤال ده ازي يا حضرتك شباب يا معلش. باشمهندس عامل ايه؟ الله يسلمك الله يسلمك يا هندسه اتفضل. هو طبعا انا مش عايز اعطي الشرح عشان الريكورد ما يطولش يعني، فانا كنت مهم. عايز اخصص بس جزء بعد الشرح اسئله ليا كده. هو انا طبعا كنت بحضر محاضرات الجمعه بحيث ان انا introduction to data analysis. انا كده كده شغال فاينانس، فانا الداتا اللي انا عايز اشتغل عليها كلها فاينانشال داتا يعني. فانا مهم. دلوقتي في بعض جميل. المحاضرات برضه حضرتها للداتا موديلنج في يوم السبت، لكن مهم. للاسف ما عرفتش احضر اللي في وسط الاسبوع لان الشغل كان طبعا الويك اند بيبقى جمعه وسبت، فما كنتش يعني اوير بالموضوع ده. فهل حاجه الله يكون في فاتتني او عونك. حاجه؟ أهو. ربنا يخليك يا باشمهندس. فهل حاجه فاتتني او حاجه هتفوتني؟ لان انا اصلا مش ادفانسد في المجال بشكل، لان انا مش متخصص في المجال بشكل عام، بس طبعا مهم. مهتم ان انا اتعلم تولز بحيث انها تساعدني في الشغل بتاع الاناليست. اكيد اكيد. هو مفيش حاجه فاتك ولا حاجه. هو فلو كل نخصص بعض الاسئله. اتفضل. مفيش حاجه فاتك ولا حاجه. وبعد ما هنخلص الدي 1 بتاع الورك شوب دي، احنا اول محاضرتين ممكن ياخدوا مننا بتاع ساعه ونص ساعتين لو ما حدش سال. لو ما حدش سال تمام. وبعد الساعه ونص وساعتين احنا كده كده هناخد بريك في النص علشان نصلي المغرب ان شاء الله. لما اذن عندكم عرفوني وفي الاخر خالص براحتك عادي، خد الوقت اللي انت عايزه في الاسئله. اتفقنا؟ تمام، شكرا يا باشمهندس. اتفقنا. اتفضل يا عاصم. المفروض ما كنتش هجاوب على حد بس هجاوب عليك عشان عاصم. لا اتفضل لا يا عم. والله غلطة، بس معلش أنا بعتبر غلط. طيب ماشي يلا. ميوت قول بقى. حبة تركيز كده يا شباب معايا بقى. تمام. وخلينا نروح نبدأ على راحت فين؟ احنا ما طلعناش الماتيريال اصلا يا شباب. هي دي. هي دي. نبدأ بقى نتكلم على دي 1. تمام. وخدوا بالكم ان في تاسك في دي 1 حضرتك هتكون ملزم بيها ان انت تسلمها ان شاء الله قبل ما تدخل محاضره بكره. ما عملتش التاسك مفيش محاضره بكره. ده المبدا اللي احنا بنشتغل بيه دايما. في التزام في محاضرات، مفيش التزام مفيش محاضرات. تمام يا شباب؟ علشان بس دي حاجه نسيت اتكلم فيها. طيب تعالى نتكلم كده عن ايه هي الداتا. انا كده هبدا معاكم بقى من الاول خالص، من اول يعني ايه داتا دي جات لي. تمام. بيقول لك الداتا از رو. تمام. unprocessed facts and figures. يعني ايه؟ يعني بيقول لك شفت المعلومات لما اقول لك عاصم حضر المحاضره. فالموضوع ده انت خدته في نهايته، يعني انت خدت النتيجه، خدت الريزلت. تمام. الكلام ده بقى قبل ما تاخد الريزلت بتاعته في حاجه بنسميها الداتا. تمام. يعني الداتا اللي مؤديه للحدوث ده. ماشي يا شباب؟ فاكيد انتوا سمعتوا الكلام ده قبل كده، ان احنا عندنا حاجه اسمها انفورميشن، حاجه اسمها داتا. بيحصل ما بينهم حاجه اسمها بروسيسنج، او بتحصل حاجه ما بينهم اسمها معالجه. المعالجه دي هي اللي بتطلع لي الداتا في مين؟ في الشكل بتاع الانفورميشن. بمعنى اصح انا بعمل داشبورد. تمام. الفايل الاكسل اللي جالك او السي اس في عليه داتا. انما حضرتك المعلومات اللي انت طلعتها بقى الانفورميشن، لما تطلع داشبورد تقول له يا مصطفى ده حجز الفندق او الكانسليشن ريت او نسبه الالغاء في الفندق بقى 33%. لا انت كده طلعت لي انفورميشن بقى، طلعت لي معلومه. المعلومه دي بيزد على داتا حصل لها بروسيسنج. بس كده. تمام. طبعا احنا اكيد كلكم عارفين المعلومه دي واتكلمت في المعلومه دي كتير، بس دي حاجه علشان الناس اللي لسه بيجنر او لعل وعسى تكون ايه، تكون بتحضر معانا. بيقول لك قصدي it becomes information only after ايه it organized processed and given context. خد بالك من الحته دي. given context لازم الداتا عندك بتاعتك تكون ليها context، يعني تكون عارف انت هتعمل ايه وهتطلع منها ايه وهل هي valuable ولا لا، والسياق بتاعها هتستخدمها في ايه. تمام. ما ينفعش تجيب الداتا تعمل لها امبورت وتبدا تشتغل على الداشبورد يلا بسم الله الرحمن الرحيم نبدا تشتغل تحليلات على طول. لا الداتا بتاعتك بتجيبها تفكر فيها شويه، والله الداتا دي بتاعت ايه، طيب مكونه من ايه، طب هستفاد منها من ايه، اقدر اطلع منها انسايتس ايه، وتبدا بقى تحليل بعدها. تمام. ده معنى كلمه كونتكست. تمام. طيب بيقول لك think of data as individual puzzle pieces. يعني دايما تفكر في الداتا في ان هي اجزاء
بتاعه البوزيتيف، وان انا لما هربطها او هعمل عليها بري بروسيسنج انا خلاص هطلع بمعلومه قيمه تفيدني وتفيد البيزنس بتاعتي. ومن هنا يجي سؤال، كم واحد تمام في مجال الداتا مقتنع ان انت ممكن تغير بيزنس فعلا؟ خلينا نكون صراحه، تمام. في ناس كتير بتيجي مجال الداتا اناليست او مجال الداتا اناليسيس قصدي، مش حبا في الداتا اناليسيس، لا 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 خالص خالص، هو بس بيسمع ان المجال الشغل بتاعه كويس، بيسمع ان المجال مش محتاج مجهود، والكلام ده غلط جدا جدا جدا. بيسمع مثلا ان والله ده هم شويه تولز هتتعلمهم وكان الله يسعدك. الكلام ده برضه غلط جدا جدا جدا، لانه بعد ما بيتعلم التولز دي بيلاقي نفسه هو العادي، يعني العادي اللي فيه منه كتير، تمام. انما علشان تتميز في المجال انت لازم تروح مثلا تبقى قوي في سيكوال، لازم تكون قوي في بايثون علشان تعرف تدخل شركات ميد ليفل وشركات كبيره، تمام. لازم تكون بروفيشنال مثلا في باور بي اي وهكذا، تمام. فبرضو الحته اللي بنتكلم عليها، كم واحد مقتنع ان انت ممكن القرار بتاعك يغير بيزنس؟ لان الكلام ده حقيقه بيحصل، تمام. بس يهمني ان انت تكون مقتنع بالكلام ده من قبل ما تبدا شغل. ليه؟ لان انت لو مش مؤمن بالكلام ده يبقى انت مش هتعرف تضيف حاجه للداشبورد بتاعتك، مش هتعرف تعمل حاجه. انت كل محاولاتك ان انت تقنع الستيك هولدر بتاعك او الشخص بتاع البيزنس ان انت والله اشتغلت. طب شغلك يا عم ما عادش عليا بفلوس، ما عادش عليا بربح، ما عادش عليا بزياده مبيعات، ما عادش عليا بتقليل تكلفه، يبقى انت شغلك ملوش لازمه بالنسبه لي، تمام. علشان كده دايما لما حد بيجي يسالني مصطفى ايه هي الداتا اناليسيس او الكلام ده كله، اقول له خد بالك، هي معنى ان انت تحول الداتا لفلوس. ما قدرتش تعمل الكلام ده يبقى انت ما نجحتش في الاناليسيس بتاعتك. ازاي؟ وايه الجمله المبهمه دي؟ تمام. تقول لي ما انا ممكن تكون الداتا اناليسيس بتاعتي بتحل لي مشكله قديمه. اقول لك يا عم تعالى ما تسبقش الاحداث. هو انت دلوقتي الداتا اناليسيس ممكن تعمل لك ايه؟ مش ممكن تحل لك مشكله، سولف بروبلم، تمام، مشكله في الماضي، بنعمل تحليلات عشان نكتشف ايه المشاكل اللي كانت عندنا، او ان احنا نسولف بروبلم بس الكلام ده في البريزنت، يعني بتحل مشكله موجوده في الحاضر دلوقتي، في مشكله دلوقتي في البيزنس، فمطالبين منك ان انت تحلل وتاخد قرار بناء وتسهل لنا ان احنا ناخد قرار بناء عليها. او ممكن تسولف بروبلم ولكن عن طريق ان احنا نعمل لها بريدكشن، يعني نتنبأ بناء على الاناليسيس بتاعتك. انا هعمل اناليسيس للداتا عشان اتنبأ انا والله في شهر واحد بعت بكذا، وشهر اثنين بعت بكذا، وشهر ثلاثه بعت بكذا، فهعمل بريدكشن هو انا هبيع في شهر اربعه بكام، تمام. طيب ارجع برضو، ليه انا قلت جمله ان انت كده كده كله في الاول وفي الاخر بيتحول لفلوس؟ هو انت هتسولف بروبلم ايه؟ ما احنا لو خدنا مثال مثلا على مجال المبيعات، انت ممكن تسولف بروبلم ان انت تقلل الكوست، تقلل التكلفه. طب ما انا لو قللت التكلفه يبقى انا بزود المبيعات وبزود الربح، صح؟ بزود الربح يبقى انا كده زودت فلوس. طب ممكن تحل لي مشكله ان والله انا عندي 20 عامل محتاج منهم 15 بس لان في 5 ما بيشتغلوش. طب ما انت كده قللت تكلفه العماله، فاوريدي انت زودت لي الربح، يبقى برضه زودت لي فلوس. طب لا انا مش هحل لي مشكلتين في الماضي، انا ممكن احل مشكله في البريزنت، ان انا الويب سايت بتاعي منزل 2 تي شيرت منزل عليه 15 عرض 15%، والتاني منزل عليه عرض 20%. فالريال تايم اناليسيس بتاعتي او الاناليسيس اللي انا بعملها في الوقت الحالي في الحاضر قال لي ان خد بالك ده انت اللي انت عامل عليه عرض ب 15 بيبيع اكتر من ابو 20، فتاخد قرار في الوقت الحالي ان انت تعمل ايه؟ تروح تشوف ابو 15 ده ايه مزاياه وتروح تعدله عشان تقدر تاني. طب ما هو برضه المشكله اللي انت حليتها في الاخر انت زودت فلوس، تمام. طب انت هتعمل بريدكشن، انت بتعمل بريدكشن ليه؟ علشان تاخد استعداداتك للمبيعات. ليه؟ لان انا مثلا عندي مشكله في شهر 1 وشهر 2 وشهر 3 ان انا بعت بعدد محدد ما كنتش جاهز ليه. لا انا هاخد بقى هعمل حسابي ان في شهر 4 ممكن ابيع 1 2 3 و4 5 6 و7 8 و9 واخد السلع دي اجهزهم في المخازن من دلوقتي. طب انت هتعمل الكلام ده ليه؟ علشان تبيع في الشكل الامثل او في الصوره الصح. ففي الاول وفي الاخر انت هتزود مين برضه؟ هتزود فلوس. فانت اوريدي اللعبه بتاعتك في الداتا اناليسيس في الاول وفي الاخر ان انت تطلع بقرار يفيد مين يا شباب؟ يفيد البيزنس. طب هو السؤال اصلا، ما هو كل مجالات التك كده، يعني انت كماشين ليرنينج انجينير، كداتا انجينير، كداتا ساينتست، انت في الاول وفي الاخر بتعمل حاجه تكنيكال علشان تفيد مين في الاخر؟ عشان تفيد البيزنس، تمام. يعني الناس اللي شغالين على ويب سايت بتاع شركه ريال استيت هم اكيد مش شغالين علشان يقولوا ازاي الويب سايت بتاعنا جامد ويقارنوا الويب سايت، لا هم بيعملوا الويب سايت ده علشان يكون سهل على المستخدم ان هو يشوف الشركه بتبيع ايه فيجي يبيع، فيجي يشتري قصدي، تمام. ففي الاول وفي الاخر يا شباب لازم تبقى مقتنع دايما ان انت تقدم حل حقيقي. بلاش تكون من النوع اللي بيروح يطلع اي شغل ويطلع اي انسايت ويبقى حاول يقنع اللي قدامه بيها. لا انا مش عايزك كده، انا عايزك فعلا تكون مؤمن ان انت حليت مشكله حقيقيه. ليه؟ لان انت لو حليت مشكله حقيقيه هتلاقي نفسك بتقدم قيمه فعاله على التيم اللي انت فيه، في الشركه اللي انت فيها، في الكارير بتاعك في العموم. هتلاقي الشغل بيجي لك، والله نصيحه اخويه، هتلاقي الشغل بيجي لك، تمام. طيب دي كانت حاجه مهمه جدا اتكلمنا فيها جانبيه، علشان الناس اللي لسه في البدايه او علشان الناس اللي برضو بتبقى محتاجه الحاجات اللي انا اتكلمت فيها دي او بتبقى تايهه، تمام. طيب هل الداتا عندي
ليها قيمه. احنا اتكلمنا والله في القيمه بتاعتها دلوقتي، ان هي بتعمل ايه؟ بيتر ديسيشن، يعني بتدي لي قرارات جميله جدا جدا جدا، زي ان انا اعمل ريبليس لايتم محدد، ان انا اختار حاجه محدده، ان انا اعمل ماركتنج لايتم محدد، والله مش عارف ايه. المهم ان هي بتطلع لي قرارات مهمه اخد عليها ايه؟ اخد عليها اكشن. تمام. الاكشن ده هيزود لي مثلا البيزنس بتاعي او هيكبر البيزنس بتاعي. ده كمان ممكن تعمل ايه؟ كاستمر انسايتس، وليكن عندي ويب سايت بيبيع حاجه، فانا عايز اعمل ايه؟ عايز اعمل تريس، يعني عايز اتتبع الكاستمر ده لما بيدخل على الويب سايت عندي بيعمل ايه. ما انا ممكن اعمل الكلام ده بمين؟ باستخدام الداتا اناليسيس عندي. تمام. طيب ايه كمان بيقول لك؟ خد بالك ان هي عندك ليها مزايا كتيره جدا. عندك كمان الاوبريشنال افشنسي. بص، لو قعدت اكلمك على اهميه الداتا وازاي هي مهمه، انا ممكن اقعد معاك لحد بكره في المحاضره دي. بس عندنا جملتين ما ينفعش نعديهم، الجمله دي والجمله دي. بيقول لك الداتا از ذا نيو اويل، ودي حقيقه جدا جدا جدا. يقصد يعني ان الداتا هي البترول بتاع العصر بتاعنا، ودي حقيقه جدا. لان ايه؟ هيجي السؤال الثاني اللي هو بتاع داتا از ذا فاونديشن اوف اي اي، ويجي السؤال بتاعي اللي دايما بساله وببقى مستني اجابه من الناس والناس تشاركني، بس عشان احنا عددنا كبير فمش هينفع، اللي اقول له الداتا الاول ولا الاي اي؟ مين الاول؟ دايما في ناس بتختلف تقول لك الداتا الاول، وفي ناس تقول لك الاي اي. بس الحل الصح ان انا والله لولا الداتا ما كانش هيبقى في اي اي. تمام. فدايما خلي الجمله دي في دماغك، ان الداتا از ذا نيو ايه؟ ذا نيو اويل. طبعا الاي اي مهم جدا جدا جدا، وبتعمل موديلز مهمه جدا جدا، بس الموديلز دي لو انت عملتها واهتميت بالاستراكشر بتاعها وما دربتهاش على الداتا الصح، يبقى انت حضرتك الاكيورسي بتاعتك هتكون ضعيفه. تمام. طيب الداتا سورسز، احنا دلوقتي اتكلمنا على ايه هي الداتا، الداتا نظامها ايه، الداتا والله اهميتها ايه وهكذا، بس احنا نسينا نقول المصادر. تمام. بيقول لك ان المصادر بتاعتي يعني ممكن تكون عباره عن ايه؟ ريليشنال داتابيزز. يعني اكيد في حد ناس اشتغلت منكم في مجال الديفلوبمنت، في الويب سايت، في الابلكيشنز، في الكلام ده كله، فاتعاملوا مع حاجه اسمها سيكوال داتابيز، اتعاملوا مع حاجه اسمها ماي سيكوال داتابيز، اتعاملوا مع حاجه اسمها بوست جري سيكوال، اتعاملوا مع اكسل شيتس، اتعاملوا مع جوجل شيتس، اتعاملوا مع اي ار بي سيستمز، السي ار ام. ناس كتير منكم اتعاملت مع الكلام ده. تمام. مين فيكم ما اتعاملش مع اكسل شيت؟ لا، هتلاقي 90% او 100% من الناس اللي في الكلام ده اتعاملوا مع اكسل شيت او اتعاملوا مع جوجل شيت. تمام. اكتر من 40 50% هتلاقيهم اتعاملوا مع السيكوال داتابيز او كتبوا كويريز اصلا اوريدي. طب الكلام ده انا كاتبه ليه؟ لان الكلام ده هو الداتا بيز سورس ليا انا كمحلل بيانات. يعني هو السورس بتاعي الاكسل او السيكوال او الماي سيكوال، قاعده البيانات دي او الشيتس دي او السيستمز بتاعت الاي ار بي اللي احنا شرحناهم اوريدي في انتروداكشن تو داتا فيديس. لو مش عارف يعني ايه ار بي او سي ار ام، دي انظمه شركات بتطلع لنا الداتا. تمام. عشان نعمل عليها اناليسيز. تمام. الملفات اللوجز اللي بتكون على الويب سايت، اللي هي بتبقى عليها كل الترانزاكشن بتاعت الويب سايت. تمام. السنسورز الريدنج ويز ايه؟ فيكسد فورمات. يعني السنسورز بتاعتي زي مثلا السنسور بتاع مين؟ سنسورات الثلاجه، سنسور بتاع العربيات، مش عارف ايه. ما هو كل ده بيطلع لي داتا. تمام يا شباب. ما هي اي حاجه قابله للقياس، يعني اي حاجه ميجرابل بنقول عليها داتا. تمام. اي حاجه تفيدني اعمل عليها اناليسيز بالنسبه لي داتا. لو جيت سالت سؤال برضو كنت بستنى منه اجابه، اقول لك طب ايه الحاجات المتشابهه ما بين الكلام ده؟ يعني دي داتا ودي داتا ودي داتا ودي داتا ودي داتا، واللوجز دي داتا، والسنسور دي بتطلع داتا. ايه المشترك ما بين الكلام ده؟ ان هم مين؟ organized in tables with ايه؟ with defined schema. يعني ايه يا عم مصطفى؟ يعني حضرتك لو رحت على السيكوال سيرفر هتلاقي ان الداتا بتاعتك عباره عن جداول. تمام. الخانه دي الداتا تايب بتاعها مثلا انت، الداتا دي مش عارف سترينج، الراجل ده الداتا بتاعته ديت مثلا. تمام. فانت اوريدي هي محطوطه في تيبلز وليها سكيما محدده. تمام. هي سواء سيكوال، سواء ماي سيكوال، سواء بوست جري سيكوال، اكسل نفس الكلام، جوجل شيت نفس الكلام، الداتا اللي هتطلع لك من اي ار بي وسي ار ام، كل الداتا اللي احنا اتكلمنا عنها هنا دي هي عباره عن ايه؟ عن داتا اورجنايزد منظمه في تيبلز وليها ايه؟ وليها سكيما. اتش فيلد هاز ا سبيسيفيك داتا تايب، سواء تكست او نمبر او ديت. يعني انت ما تقدرش تدخل مكان الديت رقم. تمام. لو انا جيت في سيكوال سيرفر وعرفت تيبل وقلت ان التيبل ده اول واحد فيه برايمري كي وده هيكون نمبرز، تمام، انت ما تقدرش تدخل لي سترينج، ما تقدرش تدخل لي كلمات. يعني انت غصب عنك هتدخل ارقام، هو مش هيقبل بالكلام ده. تمام. ايزي تو كويري يوزنج سيكوال، لانك هتعرف ان ده انا لما الداتا عندي شكلها يتغير هتبقى في مشكله كبيره جدا جدا جدا، ان انا مش عارف انفذ كويريز على الداتا. تمام. دي مشكله كبيره جدا جدا، وفي تولز هتتغير بسبب الحته دي اصلا. يعني في تولز هناخدها ونعرف ان عيوبها ان انت ما بتعرفش تعمل ايه؟ كويري على الداتا بسهوله. تمام. طبعا قال لك كمان ان احنا عندنا كونسيستنت فورمات اكروس اول ريكوردز، يعني كل الداتا بتاعتنا مالها ليها فورمات واحد. تيبيكالي لا عذرا يا شباب، يقصد ان كل الاعمده بتاعتي بيكون ليها ايه؟ فورمات واحد. يعني العمود ده
الفورمات بتاعه مثلا انت، العمود اللي بعده زي ما قلنا هنا كده سترينج، اللي بعده مش عارف ديت، وهكذا. الكلام ده stored in مين؟ in relational database. ويجي لك هنا بقى حوار الداتابيز، ونبدا نتكلم في الحاجات اللي ممكن تكون بتتوه ناس شويه. هو انا ايه اهميه الداتابيز عندي؟ وايه لفظ الداتابيز ده؟ وليه اللي بسمع لفظ الداتابيز؟ تعال نروح على الوايت بورد بتاعتنا، اشرح لك حاجه كده ايه لها علاقه بالسوفت وير، تمام؟ علشان الناس اللي مش خريجين كمبيوتر ساينس ممكن يكون تايه عنهم الرول كامل، او تايه عنهم السايكل كامله، تمام؟ يعني الناس اللي ما درستش سوفت وير انجينيرنج وما درستش كمبيوتر ساينس، هم مش عارفين السايكل كامله. فخلينا كده نفتح الوايت بورد دي اللي مش راضيه تفتح، تمام؟ خلاص براحتك، براحتك، عندك ما فتحتي، تعال نكبر دي ونعملها وايت بورد بالنسبه لنا، تمام؟ لو الصوت قطع او الشير قطع عرفوني، تمام؟ تعالى كده نقول لك ان والله انا عندي باشمهندس باشمهندس امين، وعندي باشمهندس عاصم، وعندي باشمهندس زكريا، تمام؟ الناس دول مين؟ الثلاثه دول مين؟ يوزرز. يوزرز لايه؟ لمجموعه ناس قالوا احنا هنعمل ويب سايت. الويب سايت ده يا مصطفى هيبيع مثلا تي شيرتس، تمام؟ تي شيرتس ويب سايت، مع انه طبعا الويب سايتس بتبقى اكبر من كده بكتير، وليكن مثلا كلوزز ويب سايت، يبقى انا كده عندي ايه؟ ويب سايت. حلو. اليوزر اللي هو امين او عاصم او زكريا لما يجي يعمل لوج ان هيخزن الداتا فين؟ بتاعته، تمام؟ طب لما يجي نعرض على الويب سايت ده التيشيرتات والبنطلونات والكلام كله، الكلام ده هيكون متخزن فين؟ هنا كده يكون متخزن في حاجه هنا اسمها مين بقى يا شباب بقى؟ اسمها داتا بيز. اسمها داتا بيز، تمام؟ قاعده البيانات بتاعتي اللي بيبقى متخزن فيها الحاجات دي، متخزن فيها الترانزاكشن، متخزن فيها الايتمز اللي بتتباع، متخزن فيها المعلومات بتاعت اليوزرز بتاعتي، مين فيهم تمام، مين فيهم الباسورد بتاعه صح، مين مش عارف ايه، الكلام ده كله لما يجي يسجل والله اللوج ان تمام، فيروح يتاكد من الداتابيز هو تمام ولا لا، لو تمام يدخله على الويب سايت. ما هو كل ده متخزن في مين يا شباب؟ متخزن في الداتابيز. ودي مهمه مين؟ يعني لو جينا كده نختصر الكلام ده اهو، لو جينا نختصر السايكل دي كده، بتكون بتاع مين يا شباب؟ بتكون بتاع الديفلوبر، تمام؟ مش انت بتسمع ان في حاجه اسمها ويب ديفلوبر، تمام؟ طب الويب ديفلوبر ده مش بيتقسم لباك اند مثلا اهو، ويتقسم لفرونت اند؟ ما هو الفرونت اللي بيتعامل بالجزء ده، يعني اللي بيتعامل مع الجزء بتاع الويب سايت اللي بيظهر لليوزر، تمام؟ طيب الراجل بتاع الباك اند ديفلوبر هو اللي بيهتم بالجزء بتاع الكود اللي في الويب سايت، ومين؟ وتعامله مع الداتابيز. انا بقى كداتا اناليست الرول بتاعي في ايه؟ خد بالك نفس الموضوع ده بيحصل على الابس، يعني انا هنا بتكلم على دلوقتي على الويب سايت، الكلام ده برضه بيحصل على مستوى الابلكيشن اللي هو الفلاتر، الناس اللي بتشتغل فلاتر او بتشتغل اندرويد او بتشتغل اي او اس، نفس الكلام ده برضه بيكون مقسم فرونت وباك وداتابيز، تمام؟ طيب انا بقى كداتا اناليست شفت هو بيعمل الداتابيز دي فاضيه، يعني هو لسه بيكريت مين؟ الداتابيز. طب اول ما الويب سايت يشتغل وامين ويشتري وعاصم بيشتري وزكريا بيشتري وال 71 معايا ال 71 واحد اللي موجودين معايا هنا في السيشن يدخلوا يعملوا ترانزاكشن، الكلام ده كله الداتابيز دي تبدا تشتغل بقى، تمام؟ يشتغلوا سنه والكلام ده كله، الداتا دي اول ما تبدا تبقى تخزن عندي، صاحب البيزنس يقول لك الله، طب ما انا بعمل ماركتنج في الهوا، طب ما انا احلل الداتا اللي عندي، او حد يقول له خد بالك ده في حد اسمه محلل بيانات، داتا اناليست، تمام؟ يقدر يفيدك في الموضوع ده. اقول له طب هو هيفيدني في ايه؟ يقول لك خد بالك شفت الداتا اللي عندك دي؟ هو هياخد الداتا دي يعمل لها مين؟ يعمل لها اناليسز. اناليسز اهو، هيعمل لها ايه؟ اناليسز. فانا الرول بتاعي بيجي من هنا، من ان انا بروح على الويب سايت او بروح على الابلكيشن او بروح على السيستم بتاع الاتش ار او بروح على سيستم اوريدي شغال في داتا بعمل لها مين؟ بعمل لها اناليسز. بس خد بالك في زمان في البدايه خالص كنت تقدر تعمل الاناليسز دي من على نفس الداتابيز. يعني انا دلوقتي لما كنت بعمل كويري، لو حبيت اعمل كويري على الداتابيز اوريدي اللي هي الداتابيز اللي موجوده في الويب سايت، لو حبيت اعمل التوتال سالاريز مثلا بتاع الموظفين، هل هيقول لي لا؟ يعني الداتابيز دي هتقول لي لا؟ هتتنفذ عادي، الكويري هتتنفذ عادي. بس مع كثره الكويريز بعد كده اصبح في مشكله ان انا ايه؟ ان انا اقعد اعمل كويريز بتاعت اناليسز وفي نفس الوقت اليوزرز بيعملوا كويريز عندي. يعني ايه يا شباب؟ ارجع كده كنترول زد، مش عارف احنا لغينا السهم ده، كان السهم ده كان ضروري. ماشي. بمعنى ايه يا شباب؟ بمعنى ان انا امين وعاصم وزكريا والناس دي لما بتيجي تشتري او يعملوا لوجن على الويب سايت، فاوريدي دي ترانزاكشن، تمام؟ بتبقى تقيله على الويب سايت وتقيله على الداتابيز.
طيب انا في الجنب الثاني لما اجي بعمل اناليسيز، مش احنا كنا لسه بنتكلم في الاوفر فيو ان كل كي بي اي بتعمله وكل قرض بيعمله هو اوريدي بيترجم لكويري، والكويري بتروح تتنفذ في الداتابيز انجن بتاعك. طب هل ينفع ان انت بقى تشتغل يبقى اليوزرز بيعملوا كويريز على الداتابيز اللي هي الاو ال تي بي، اللي احنا مش هنقول عليها او ال تي بي، هنقول عليها قصدي داتابيز عاديه دلوقتي، احنا دلوقتي بنقول عليها داتابيز تمام. هل طبيعي ان اليوزرز بتوعنا اللي هم امين وعاصم وزكريا يعملوا كويريز على الداتابيز، وفي نفس الوقت انا كداتا اناليست انا ممكن اكون تيم، يعني انا ممكن اكون تيم داتا اناليسيز كامل، البيزنس كبير فانا عندي تيم كامل للداتا اناليسيز تمام، وداتا انجينيرنج شغالين على الداتا دي في نفس الوقت بيعملوا عليها كويريز. فقال لك انت كده هتضرب لي البرفورمانس بقى يا مصطفى، انت كده هتبهدل لي الداتا. فايه رايك ان انت تاخد كوبي فروم داتابيز وتشتغل عليها مين؟ اناليسيز. يعني انا هاخد كوبي منها بنفس كل اللي فيها واشتغل عليها مين؟ اناليسيز بقى تمام. والاناليسيز دي يا عم روح اشتغل عليها، ابني عليها الداشبورد بتاعتك، على الاقل والله تقعد تتست الكوريز براحتك، تبهدل في الداتا، ويا عمي حتى لو بوظت الداتا بوظت الشكل بتاعها مش عارف ايه، تعال خد مني كوبي تاني بس سيب لي الداتا بتاعتي شغاله تمام. ومن هنا قلنا احنا كده بقى عندنا 2 داتابيز اهو، الداتابيز الاصليه وكوبي منها. قلت على الداتابيز الاصليه دي طبعا باختلاف الخصائص يا شباب، لازم أن يكون عندنا الحته دي باختلاف الخصائص، دي ليها خصائص ودي ليها خصائص ثانيه، مش هندخل فيها ان ديتيلز لان احنا مش جايين نتكلم عليها ان ديتيلز تمام. دي بنقول عليها مين بقى؟ اللي هي مربوطه واوريدي بيحصل عليها العمليات بتاعت كل يوم، بنقول عليها حاجه اسمها او ال تي بي. يعني ايه الكلام ده يا مصطفى؟ يعني اونلاين ترانزاكشن داتابيز تمام. طبعا التي بي التي بي اختصار ترانزاكشن بروسيسنج مش داتابيز، بس انا بقول لك يعني ان هي اونلاين ترانزاكشن داتابيز. طيب ليه سميتها بالاسم ده؟ هقول لك مش امين ده هيدخل يشتري تيشيرت كمان شويه، عاصم ده مش هيدخل يشتري بنطلون كمان شويه، ما هي دي ترانزاكشن بقى، دي بقول عليها ترانزاكشن تمام. فاوريدي هي شغاله ترانزاكشن يوميا، كل يوم شغال عليها ترانزاكشن. ما في الويب سايت ممكن ما يبطلش ترانزاكشن، عشان كده بقول عليها ايه؟ اونلاين ترانزاكشن بروسيسنج. فيهمني جدا جدا ان هي تكون سريعه في مين؟ في الانسيرت والابديت والديليت، لو انا هكتب عليها حاجه، لو انا هحدث عليها حاجه، لو انا همسح منها حاجه، دي خصائصها. طب الراجل ده بقى خصائصه مين؟ لا ده بنسميه حاجه اسمها او ال اي بي، اونلاين ايه يا شباب؟ اناليسيس بروسيسنج. يعني اهم حاجه عندي مين يا شباب فيها؟ الاناليسيس تمام، الاناليسيس. ومن هنا قال لك خلاص بقى احنا عشان نسهل على الناس، تعال نغير اللون كده اهو، عشان نسهل على الناس هنسمي دي داتابيز عادي كده وهنسميها او ال تي بي تمام. وعشان نسهل على الناس برضو هنسمي دي او ال اي بي، وهي الداتا وير هاوس تمام. وهي لو قلت لك داتا موديلنج، بس طبعا باختصار يعني مع الحفاظ قصدي على ان الداتا موديلنج دي مش هي الداتا، يعني الداتا موديلنج دي مش ما اقصدش بيها داتا محدده، لا الداتا موديلنج ده ساينس فاهمني، يعني ساينس بنعمله علشان نطلع الداتا بيز دي بقى تمام. كمان بنرمز دي هنقول مثلا سكيما تمام، بس مش السكيما بتاع العاديه، لا السكيما هنا اللي احنا نقصد بيها مين في الموديلنج يا شباب؟ اللي هو مثلا الستار او السنوفليك او الجالاكسي تمام، او حاجه هايبرد ما بين الثلاثه، يعني حاجه مختلطه ما بين الثلاثه. او مثلا ايه تاني مثلا يا شباب؟ بنرمز برضو للسكيماز دي، او بنرمز للكلام ده، ممكن نقول عليها ديزاين باترن. خد بالك برضو عشان لفظ الديزاين باترن ده موجود، ولكن موجود برضه في مين؟ في الحته بتاعت الديفلوبمنت الاولانيه خالص. يعني الناس الديفلوبرز اللي عملوا الويب سايت دول عندهم حاجه اسمها ديزاين باترن تمام. ولكن الديزاين باترن اللي عند الديفلوبرز بيتقصد بيها الاوبسيرفر باترن، او الحاجات اللي هي ليها علاقه بشكل بالاستراكشر بتاع الويب سايت. انما احنا هنا ما يخصناش الكلام ده، احنا لما بقول لك ديزاين باترن في الداتا وير هاوسنج اقصد بيها مين؟ اقصد بيها الستار او السنوفليك سكيما او الجلاكسي سكيما او مين، او الحاجه اللي هتعمل لي هايبرد ما بين الثلاثه تمام. اللي في الاول وفي الاخر هنعرف ان الثلاث حاجات دول او الاربع حاجات دول او الساينس نفسه بتاع الداتا موديلنج هو بينطبق على نوع محدد من الداتا تمام. الناس عايشه ولا ميتين؟ الناس مركزه معايا كويس؟ معاك يا هندسة. مع حضرتك. وحضرتك يا هندسه خدتوا اوفر فيو عن السايكل كامله؟ طيب
تمام يا باشمهندس. اتفضل. طيب خلينا نرجع كده تاني نعمل ايه كليننج للكلام ده. موضوع الموضوع ده صعب بتاع الكليننج ده، فخلينا نكمل هنا. علشان كده دايما بقى يقول لك ايه، تسمع اللفظ بتاع الاو ال تي بي والاو ال اي بي، تمام؟ اللي هو لا انت ما تجيش تشتغل عندي وتبهدل لي الاو ال تي بي بتاعتي، لا انت هتاخد نسخه من الاو ال تي بي وتحولها بمين؟ للاو ال اي بي اللي احنا عملناه اوريدي في بروجكتس قبل كده. طيب يا مصطفى تعالى، فقال لك كده الاو ال تي بي دي هي ايزي ابلكيشن افري ابلكيشن يو يوز، يعني اي ابلكيشن انت بتستخدمه هو اوريدي بيكون ليه داتابيز فروم ا بانكينج اب اي كوميرس ستور، اي حاجه بتستخدمها بيكون ليها مين يا شباب؟ بيكون ليها داتابيز، سواء انت بقى معموله في معموله بماي سيكوال، معموله بسيكوال سيرفر، معموله ببوست جري، ايا كانت الداتابيز اللي معموله بيها، تمام؟ بتاخدها علشان تليق للاناليسز، انت بتعملها على حاجه، بتعمل قصدي حاجه تاني اسمها الاو ال اي بي اللي احنا اتكلمنا عليها فوق، اللي هي بتبقى خاصه بالاناليسز اكتر. فبتروح تجيب الداتا من السورس سيستم، تعمل له اي تي ال بروسيس، اكستراكت اند ترانسفورم اند لود، ودي اتكلمنا عليها، خلينا برضو اكلمك عليها عنها في السريع. الاي اختصار اكستراكت، ان انا بستخرج الداتا بتاعتي بالشكل الصح، تمام؟ الترانسفورم ان انا اعمل بروسيسنج على الداتا من اول ما اجيب الداتا من الاكستراكت لحد ما اوصلها للصوره اللي تبقى جاهزه عليها في الاناليسز، تمام؟ دي خاص بمين؟ بمرحله الترانسفورم. والال هي اختصار اللودنج، يعني بعد ما بطلع الشكل الصح وبعد ما بظبطها بعمل لها لودنج. بقى انت هتعمل لها لودنج في مين؟ في داتا موديل محدد، والله مش عارف هتعمل لها لودنج في تيبل، هتعمل لها لودنج يعني انت ممكن حتى تعمل لودنج للداتا بره في اكسل شيت عادي، انت فاهم؟ طيب الداتا وير هاوس، قلنا احنا الاي تي ال، انت بتعمل بقى الاي تي ال بروسيس دي علشان تطلع مين الداتا وير هاوس بتاعتك، او اللي هي مين؟ او الاو ال اي بي، او اللي هي مين؟ السكيما بتاعتك، او اللي هي مين برضو؟ او اللي هي الداتا موديل بتاعك، تمام؟ طيب والكلام ده اللي انت بتبني عليه مين؟ يعني الداتا موديل او السكيما او الكلام ده كله اللي انت بتبني عليه مين يا شباب؟ البي اي ريبورت، اللي هو في الاول وفي الاخر الداشبورد بتاعتنا، تمام؟ طيب ليه الداتا بتيجي من الاو ال اي بي؟ وده سؤال مهم جدا جدا جدا، ده سؤال انترفيو ده، خد بالك، انت فاهم؟ يعني ليه يا عم انت بتعمل لي او ال بي؟ مش انا عندي، مش انت قلت لي يا مصطفى ان انت الاو ال تي بي، مش انت قلت لي ان الاو ال تي بي لو انا سالتها على كويري محدده هتجاوبني ومش هتاخر عني؟ طب ليه بقى؟ ليه تعمل لي داتابيس ثانيه وليه تحولها لي والكلام ده كله؟ انا قلت لك المعلومه دي، قلت لك ان انت لو شغلت الاو ال تي بي بالكويريز بتاعتك بتاعت الاناليسز انت هتبطئ البرفورمانس، تمام؟ وده اللي اتكلمت عليه في بوست قبل كده على لينكد ان، قلت لك طب ما ايه المشكله ان انا اسرع البرفورمانس؟ ما انت هنا هتهتم بالبرفورمانس بتاعت مين؟ بتاعت كويري الاناليسز، ولو سرعت البرفورمانس ده انت هتسرعه باستخدام الاندكس، ولو انت عملت اندكس للداتا يبقى انت بتضرب البرفورمانس العادي اللي هو بتاع الانسيرت والابديت والديليت، تمام؟ فما ينفعش تيجي يعني في داتا بيس تروح تسرع لي البرفورمانس بتاعت الكويريز بتاعت الاناليسز وتضرب لي اصلا اللوجيك العادي، يعني تضرب لي الداتا بيس المربوطه بالويب سايت. عشان كده قال لك ايه؟ قال لك لا انت خد الداتا دي روح اعمل بيها مين؟ الاو ال بي، والعب فيها هناك براحتك، تمام؟ طيب لو انت بقى عملتها من الاو ال تي بي فهتديك سلو كويري بيرفورمانس، لوك كونتنت، كمان هتديك سيستم اوفرلود، هتعمل اوفرلود على السيستم، كمان ايه عندك؟ ليميت للهيستوري، لان انت مش يعني ما تبقاش حابب ان الاو ال تي بي بتاعتك تكون كبيره زياده عن اللازم، لا الهيستوري دي انا بحفظها في الاو ال اي بي، علشان كده دايما بيقول لك ده ايه؟ عذرا دقيقه واحده. عشان كده دايما يقول لك ايه؟ الاو ال اي دي، الاو ال اي بي دايما بقول عليها هيستوريكال داتا بيز، يعني ممكن اشيل فيها داتا بتاعت 20 سنه فاتت، في 30 سنه تقطيع في فاتت، الصوت 40 سنه هندسة. فاتت. الايه؟ في تقطيع في الصوت عند حضرتك. في تقطيع في الصوت عند حضرتي؟ هو الصوت واضح يا طب باشمهندس. خلينا صوت نشوف. كويس. لو أنا الصوت الصوت كويس ما واضح، فيهوش حاجة. صوت واضح. يبقى كانت عندنا بقى من الاهتمام، معلش أنا الايه؟ آسف. انا النت عندي باشمهندس سريع يعني حضرتك بتسجل ولا؟ بص في العموم انا النت عندي سريع، يعني انا متاكد اهو، انت فاهم؟ هي ساعات بتوصل اصلا السرعه ل 500 600 ميجا، فاوريدي انا النت عندي سريع، فاتاكدوا من النت بتاعكم يا شباب علشان حوار تقطيع الصوت ده. بتقول ايه يا محمد؟ كنت بسأل حضرتك حد كان حضرتك بيسال يا شباب بتسجل دلوقتي؟ ولا؟ حضرتك بتسجل ولا؟ متسجل يا محمد، متسجل ان شاء الله، تمام؟ علشان كده بس بنختصر في الكلام وما بسالش حد كتير، تمام؟ تيجي حد هنا كده ويقول لك ان الكلام اللي احنا قلناه ده اللي هو مين؟
اللي هو الداتا العاديه اللي بتطلع لي في داتابيزز وبطبق عليها قصدي بحطها في او ال تي بي وبروح اطبق الاي تي ال بروسيس، تمام، علشان اطلع في الاخر الاو ال اي بي. تمام، الكلام ده بيليق على مين؟ على الكلام ده بس، على النوع ده بس اهو، ستراكشر داتا. تمام، ويمكن يليق على شويه من السيمي ستراكشر، تمام، داتا. انما الاكيد مليون في الميه انك عمرك ما تعرف تطبقه على الانستراكشر داتا. طب الكلام ده معناه ايه بقى يا مصطفى بقى؟ انت ما تقوليش ستراكشر وسيمي وان وانت ما قلتليش الكلام ده معناه ايه. طيب لما اقول لك ستراكشر داتا يبقى انا اقصد بيها الداتا اللي جايه لك فروز وكولوم، اللي هي الداتا المفهومه، الداتا اللي انت سهل تفهمها تقراها. تمام. طب السيمي ستراكشر دي حاجه كده زي الاكس ام ال فايل. تمام، اكيد انتوا شفتوا الاكس ام فايل اللي احنا فتحناه مثلا في موديول 3 تقريبا، موديول 6 تقريبا او 5 في كورس الاكسل. بيبقى عامل ازاي؟ بيبقى عباره عن تاجز. انت تقدر تقراها بس الاستراكشر بتاعها صعب. تمام. مثلا ملف الجيسون، تمام، ملفات ايميلات مثلا كتير. تمام، فانت برضه صعب تقراها، فدي بنقول عليها سيمي ستراكشر، انت ممكن تقراها ولكن صعب قراءتها. طب الان ستراكشر بقى، جاي لي مثلا فيديو، جاي لي مثلا اوديو، جاي لي مثلا اسمه يا ربي البوست بتاع حضرتك على الفيسبوك. تمام، جاي لي مثلا حضرتك مين غير البوست مثلا الصور الايمجز، تمام، اللي انت بتنزلها على الانستجرام. ما هي كل دي داتا. هو انت ما سالتش نفسك ليه بيتعمل لك ريكومنديشن؟ يعني انا دلوقتي دخلت على انستجرام، اتفرجت على فيديو، قعدت قدام الفيديو ده مثلا دقيقه او دقيقتين، ليه اللي بعده واللي بعده واللي بعده هيتعمل لك ريكومنديشن من نفس نوع الفيديو؟ لان حصل لحضرتك اناليسيز للي انت ايه اتفرجت عليه ده، او حصل اناليسيز للبروفايل بتاعك وعرف ان انت البريفرنس بتاعتك النوع ده من الصور او النوع ده من الفيديوهات او النوع ده من الايه من الكونتنت. تمام، ودي حاجه بنسميها الريال تايم اناليسيز اللي احنا هنتكلم فيها بالتفصيل بكره ان شاء الله. تمام، وبالمناسبه البروجكت اللي احنا هنعمله هيكون مايكرو ستريمينج او مايكرو ريال تايم اناليسيز، يعني هو مش باتش ولكن شغال. هنتكلم عن الكلام ده بالتفصيل يعني. طيب خلينا نرجع للكلام بتاعنا اللي هو الانستراكشر داتا اللي احنا اتكلمنا عليها. بيقول لك ان موست داتا جنريتد توداي، يعني انت جيت من اول ما النت بدا ينتشر، من اول ما مواقع السوشيال ميديا بدات تنتشر، هو اللي حصل هنا الاكسبلوجن بتاع الداتا. يعني يعني حصل عندي انفجار في الداتا. دلوقتي بقى مش عارف باشمهندس عاصم دخل عمل اكونت فيسبوك نشر عليه بتاع حوالي 20 بوست في يوم. طب الداتا دي خزنها لك فين؟ تمام. محمد عندي مثلا دخل على انستجرام حط لي بتاع 100 صوره، حضرتك الداتا دي هخزنها لك ازاي؟ تمام. طيب على فكره، ودي كانت المشكله الكبيره، يعني دي المشكله الكبيره اول ما البيج داتا ظهرت. تمام، المشكله مش في ان انا مش عارف اعمل لها اناليسيز، لا انا مش عارف اعمل لها ستورج اصلا. تمام، وليكن علشان بس تعرف حجم الداتا دي، خلينا نروح كده على حاجه اسمها داتا. تمام، نيفر سليبس، عشان بس تتخيل حجم الداتا اللي بتحصل. ده عباره عن ريبورت كده بيعرفك كل دقيقه بيحصل جنريت عندي للداتا قد ايه. بص يا سيدي، مثلا في الدقيقه الواحده جوجل بيبحثوا عليه حوالي 6 مليون مره. 6 مليون شخص بيبحثوا في الدقيقه الواحده على جوجل. سيري مثلا اللي هي بتاعت المستخدم بتاع ايفون بيتسال حوالي مليون و40 الف كويستشن في الدقيقه الواحده. تمام، طب في الدقيقه الواحده المسجات بيتبعت حوالي 19 مليون مسج. طب الداتا دي حضرتك خزانه. شوف مثلا التيك توك عندك، مش عارف يوتيوب فيو مثلا، الدقيقه الواحده في حوالي 3 مليون 472 الف فيو في الدقيقه الواحده. وخد بالك ده الكلام الفيرجن 12 ده كان 25 مش في الوقت اللي احنا فيه. تمام، فانت متخيل كميه الداتا اللي انت بتتكلم عليها. فطبعا الداتا لما ظهرت كانت مشكلتها الاولى ان هي الاستورج، انا مش عارف اخزن الداتا دي. ليه؟ لان انا واخد على تخزين الداتا اللي بتجيلي في الصف وروز. تمام، يعني بتجيلي قصدي في روز وكولوم اللي هي صفوف واعمده. انما حاجه زي الايمجز والاوديوز والبوستس والكلام ده كله انا ما بعرفش اخزنه. فقال لك ان موست داتا جنريتد توداي دازنت فيت مين في الروز والكولوم، يعني اغلب الداتا اللي بيحصل لها جنريت حاليا في الايام دي ما بعرفش اخزنها في روز وكولوم. وعلى فكره يا شباب دي مشكله الداتا بيز. يعني لو حضرتك دخلت مثلا ريفيو بتاع داتا اناليسيز وشركه محترمه ولا حاجه بدات تقول لك ايه المشكله بتاعت الداتا بيز او ايه الليميتيشن بتاع الداتا بيز، تقول له ان هي مش فليكسبل. طب مش فليكسبل ازاي؟ يعني مش فليكسبل حضرتك ما بعرفش اخزن فيها غير داتا بكونسترينز محدده. يعني كمان مش اي داتا، لا دي بكونسترينز محدده. التيبل ده في الصف الاول في الخليه الاولى في العمود الاول بيقبل سترينج، يبقى لازم غصب عني ادخل سترينج، ما اقدرش ادخل غير كده. فليها قواعد صارمه سوليد، فهي مش فليكسبل معايا. تمام،
الداتا حاليا بتاعت الايام دي عباره عن ايميلز، فيديو، سوشيال ميديا بوستس، ايمجز، الاوديوز، كلهم مالهم بنقول عليهم انستراكشر داتا. التراديشنال ريليشن داتابيز يعني الداتابيز العاديه بتاعتنا اللي هي بتتبني بالريليشنز اللي هي الاو ال تي بي، ما اقدرش اخزن فيها الكلام ده. سيمبلي كانت هاندل ذم افيشنتلي، يعني بكل بساطه ما اقدرش اخزن الكلام ده فيها. تمام. طيب ايه هي الانستراكشر داتا؟ قلنا عليها تكست دوكيمنت، الملفات اللي بيبقى جواها دوكيمنت زي التكست اللي احنا فيه ده كده، الايميل، البي دي اف، الايمج اند فيديو فايلز، سوشيال ميديا بوستس اند كومنتس، الاوديو ريكورد اند البودكاستس، الويب بيجز اند كليك ستريم لوجز كمان. طب ليه بقى التراديشنال داتابيز فيها مشكله؟ تمام. يعني ليه التراديشنال داتابيز سيستمز ما تقدرش تخزن لي الكلام ده؟ علشان بكل بساطه الكلام ده ملوش فيكسد سكيما، الداتا مش شبه بعضها. تمام. ملهاش استراكشر محدد، يعني الاستراكشر بتاع التكست غير الايميل غير البي دي اف غير الكلام ده كله. بكل بساطه ما اقدرش اخزنها في مين؟ في روز وكولوم. كمان بتريكوايرز سبيشاليزد مين؟ سيرش اند بروسيسنج تول، يعني في تولز محدده اخزن بيها الكلام ده وابحث عن الكلام ده جواه. تمام. فوليوم جروث فار فاستر ذان ستراكشر داتا، يعني انا الداتابيز العاديه بتتحدث كل قد ايه؟ والله كل مده محدده. طب شوف انت بقى الداتا دي بتتولد كل قد ايه؟ في الريبورت اللي احنا كنا فاتحينه بتاع نيفر سليبس، داتا نيفر سليبس. تمام. انت بص كل دقيقه بيجي لك داتا قد ايه. تمام. فطبعا التولز العاديه بتاعت الاو ال تي بي ما تقدرش تفت معايا في الحته دي. تمام. وخد بالك ان بيقول لك ان اوفر، يعني اكتر من 80% من الانتربرايز حاليا من الشركات الكبيره كل الداتا بتاعتها عباره عن مين؟ unstructured and growing. This is one of core drivers behind the need for big data technology. يعني ده اصلا السبب اللي بيخلي فيه حاجه اسمها اسمها بيج داتا، وان انا عندي بوزيشن اسمه بيج داتا مين؟ اناليتكس او بيج داتا اناليست. تمام. طيب التايب اوف داتا اللي احنا اتكلمنا عليها من شويه، قلنا التايبس عندي هي ستراكشر داتا، سيمي ستراكشر داتا، وان ستراكشر داتا. والسيمي ستراكشر هي اللي مترتبه في تيبلز وفيكسد سكيما، ايزي تو كويري والسيكوال. اكزامبل الداتابيز سبريد شيت زي اس في فايل. يعني انا الداتابيز العاديه اللي هي بتكون جايه في جداول هي دي اللي بقول عليها مين يا شباب؟ الاستراكشر داتا. طيب بقى الجيسون فايل، الاكس ام ال فايل، الايميلز اللي ما لهاش هيدرز، اللوج فايل بتاعت الويب سايتس والكلام ده كله، دي هي منظمه شويه ولكن ما لهاش سكيما. تمام. فبنقول عليها مين؟ سيمي ستراكشر داتا. زي ما قلت لك انت ممكن تكون ريدابل بالنسبه لك، يعني تقدر تقرا منها شويه ولكن بيواجهك صعوبه جدا. طب الان ستراكشر داتا بقى قال لك هي نو بري ديفايند فورمات اور سكيما، يعني ملهاش سكيما معرفه قبل كده. بتريكوايرز سبيشاليزد تولز تو بروسيس، يعني بتتطلب تولز محدده تقدر تعمل بيها معالجه على الداتا دي فيها. وعندي امثله للانستراكشر: الفيديوز، الايمج، السوشيال بوستس، والاوديو. عشان برضو يهمني ان انت تكون عارف ان كل حرف انت بتكتبه على فيسبوك، على انستجرام، على اي الكلام ده كله، ده مخزن لمين؟ مخزن في داتا. تمام. كمان كل الداتا دي بيتعمل عليها اناليسيز. فخلال الرحله بتاعتنا دي هنعرف بقى بيتحصل عليها اناليسيز ازاي. لحد هنا كده ال10 سلايدات اللي فاتوا اتكلمنا عن الداتا جت منين وجات لنا خلال يعني جات لنا عبر سي اس في فايل، جات لنا منين اللي هي داتا سورسز. تمام. جات لنا خلال اللي هي زي السي اس في فايل او الاكسل فايل او السيكوال داتابيز. تمام. بتجي لنا في صوره اعمده وصفوف والكلام الجميل ده كله. كمان بتتخزن في مين؟ قلنا في داتابيز زي مثلا الاو ال تي بي. بنعمل عليها بنعمل عليها اي تي ال. بنحولها لمين؟ بنحولها لاو ال اي بي. بنبني عليها بنبني عليها الداشبورد. دي كده البايب لاين التراديشنال بتاعتنا. الكلام ده فضل جميل وبسمسم لحد ما ظهر لنا مين يا شباب؟ لنا اللون الاحمر كده لانه بيج فلاج، لحد ما ظهر عندنا البيج داتا. لو سمعتوا اي حد ممكن اتفضل. المغرب أذن بقاله المغرب دقيقتين. اذن. اه طيب مفيش مشكله، تاخدوا بريك 10 دقايق ونرجع. تمام يا باشمهندس. طيب يبقى انا دلوقتي عندي 7 وثلث اهي. ان شاء الله ان شاء الله يا عم هديلكم بريك 13 دقيقه ولا يهمكم. تمام. يبقى انتوا كده البريك بتاعكم لحد كام؟ 25 35. لحد 5 لا 13 بقى، يعني لحد كام؟ لحد 35. 6 ونص و5. اتفقنا؟ تمام. ماشي يا شباب، يلا اشوفكم كمان شويه ان شاء الله.
شباب في حد في الميتنج دلوقتي؟ انا مش سامع صوت حد. موجود واحد بس. نعم يا باشمهندس. انا بتكلم ليا يعني بتاع دقيقتين ولا حاجه. لا لا لا، انت مش كنت فاتح المايك هندسة. مهم. فممكن نبعت للناس على تليجرام ان احنا نبدا نكمل قصدي. طب يا شباب انا هكمل لان احنا الموضوع معانا كبير. تمام. انا كنت مدي بريك لحد 35 تقريبا، فانا هبدا 36. انا كده عداني العيب وزياده يعني. الشير واضح عندكم؟ تمام واضح يا اه باشمهندس. يا زي باشمهندس. الفل يا عاصم. يلا نكمل تعالى. دلوقتي عندنا هنا كنا بنتكلم بنقول ان الكلام ده بيفت في حاله الداتا العاديه، ولكن لما جه عندنا في حوار البيج داتا وظهر البيج داتا والفوليومز الكبيره دي، الموضوع باظ مننا وما بقاش سهل ان احنا نطبق الكلام ده على ايه؟ على التراديشنال مين؟ تراديشنال بايب لاين. تمام؟ طيب يا عم مصطفى تعالى بقى قول لي هو ايه البيج داتا دي؟ تسمع اي حد في على لينكد ان او على الكلام ده كله يقول لك بيج داتا بيج داتا بيج داتا. طيب ايه هي يا عم البيج داتا؟ يقول لك داتا كبيره. يقول لك داتا كبيره يا راجل. البيج داتا هي الداتا الكبيره؟ طيب شويه يقول لك ضخمه. يا عم اديني حاجه اعرف منها البيج داتا. ما تقعدش تقول لي البيج داتا دي كبيره، البيج داتا ضخمه والكلام ده كله. ما تديني رقم محدد. ايه رايكم في الموضوع ده؟ يعني اديني رقم محدد بعدها تبقى الداتا بيج داتا مثلا. تمام؟ او اديني علامه واضحه بعدها تبقى الداتا بيج داتا. تمام؟ فنقول له لا، هي ما بتحسبش كده. هي البيج داتا بنقول على الداتا بيج داتا لما التراديشنال ويز تفشل معاها. تمام؟ يعني لما الداتا ما نعرفش نطبق عليها التراديشنال ويز بتاعتنا العاديه، اذا هي مين؟ هي بيج داتا. مش معنى كده ان مفيش حجم محدد نقدر نقول منه ان هي بيج داتا، لا، ده احنا هنتكلم دلوقتي على احجام انت هتستغرب لها. تمام؟ بس تعالى نشوف الاول كده. بيقول لك ان البيج داتا هي ريفيرز تو مين داتا سيت ذات ار سو لارج فاست موفينج كومبلكس. دول ابرز ثلاث حاجات: كومبلكس داتا، فاست موفينج، ومين؟ وسو لارج ذات تراديشنال داتا بروسيسنج تولز كانت هاندل ذم افكتفلي. يعني التراديشنال بايب لاين بتاعنا والتراديشنال سيستمز ما نقدرش نخزن فيها مين؟ البيج داتا. It isn't just about size. يا سلام على الجمله دي. بتقول لك هي مش بس مين؟ about size. يعني مش لما الداتا تزيد جدا نقول عليها بيج داتا، لا لا لا، ده في حاجات تانية زي مين؟ it is about ايه؟ the changes that come with scale، الحجم بتاعها، speed and ايه؟ diversity of data. الكلام ده هنتكلم بقى دلوقتي عنه بالتفصيل. بس هنسيب المفروض ان احنا نتكلم على الثلاثه دول في السلايد ونرجع نزود عليهم اثنين، بس احنا نختصر الوقت علشان مده التسجيل ونتكلم عليهم هم الخمسه في السلايد ده بقى. تمام؟ بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا عندي حاجه اسمها 5 فيز. يعني الخمس حاجات دول لو انطبق منهم حاجه على الداتا نحولها للفظ البيج داتا على طول. زي ايه يا مصطفى؟ قال لك زي الفوليوم، الماسيف سكيل اوف داتا. يعني الداتا عندك مثلا لو تيرا بايت، لو اكزا بايت، لو بيتا بايت، انت بتتكلم على احجام. يمكن اقول لك مثلا حجم ايه؟ 1000 جيجا مثلا. انت التيرا بالنسبه لك كام؟ مش عارف، حاجه كبيره جدا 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 بالنسبه لي في الداتا. طب ايه رايك بقى لو قلت لك ان انت ممكن تتعامل على 1000 تيرا؟ تمام؟ طب لو انت هتتعامل مثلا مع 10 اس 6، 10 اس 9. تمام؟ فانت بتبدا تشوف في الفوليوم، في الحجم بتاع الداتا او بتاع البيج داتا احجام غريبه. بيتا بايت، اكزا بايت، تيرا بايت زي ما قلنا. تمام؟ فاول في عندنا الفي بتاع الفوليوم، ان الداتا حجمها لما بيوصل للارقام دي بنقول عليها مين يا شباب؟ بيج داتا. طيب الفيلوسيتي، السبيد اوف جنريشن اند بروسيسنج. يعني الداتا بتتولد كل قد ايه؟ الداتا لو الجنريشن بتاعها سريع برضو بنتعامل معاها بالبيج داتا تولز. طيب الفرايتي بقى، الدايفرستي اوف داتا تايبس. يعني ايه؟ يعني الداتا مش دايما هتيجي لحضرتك في ايه؟
في الشكل بتاع السي اس في والاكسل والداتابيز اللي هي السيكوال بيز السيكوال داتابيزز والكلام ده كله. لا، احنا اتفقنا ان ممكن تجي لك في اكس ام ال، او ممكن تجي لك في جيسون فايل، او ممكن تجي لك على صوره ايمجز، او ممكن تجي لك على صوره فيديوز. فالفرايتي مدى الاختلاف او الدايفرستي بتاع الداتا تايبس. حلو الكلام ده. برضو لو جالنا مثلا داتا، يعني لو جالنا داتا حجمها صغير وسرعه توليدها قليله، بس جايه لنا في صوره ايمجز وفيديو، فاوريدي انت مش هتعرف تطبق عليها بالتراديشنال تولز، فهتروح تطبقها بمين؟ برضو بالبيج داتا تولز. طيب الفيراسيتي بقى، وهنا بنتكلم على الاكيوريسي. ايه الدنيا؟ افتكر الكلمه دي لما اقول لك الفيراسيتي، يعني ايه الدنيا في الداتا؟ الداتا اللي انا اديتها لك تعبتك، فيها نلز كتير، فيها دوبليكيشن كتير، فيها ريبيتيشن كتير، فيها مشاكل بروبلمز كتير. دي الفيراسيتي. تمام. طب الفاليو بعد بقى ما عملنا الاربعه في، او اتاكدنا من الاربعه في دول في الداتا، هل بقى الداتا اللي انت تعملها دي هيبقى فيها مينينجفول انسايتس؟ يعني هتقدر تطلع منها حاجه ليها معنى، حاجه ليها قيمه. تمام. فدول يا شباب اهم 5 خصائص للبيج داتا. لو انطبقت عليهم، لو انطبقت على الداتا يعني حاجه زي الفوليوم او الفيلوسيتي او الفرايتي او الفيراسيتي او الفاليو، حاجه من الكلام ده، فاحنا نقدر نقول عليها ايه؟ بيج داتا. تمام. طبعا في الاشكال المختلفه للداتا زي ما اتكلمنا. تمام. الفاليو زي ما قلت لك اهو، ممكن تلاقي مثلا حاجه زي الاكزا بايت، حاجه زي البيتا بايت، ده السكيل بتاع الداتا يعني. كمان حاجه زي الفيلوسيتي، السبيد اوف داتا. وخد بالك هنا بنتكلم عن 3 حاجات مهمين بقى. بنتكلم على حاجه اسمها باتش بروسيسنج بمناسبه الفيلوسيتي، يعني بنتكلم على حاجه اسمها الباتش بروسيسنج، بنتكلم على الريال تايم ستريمنج، بنتكلم على المايكرو باتش. يعني ايه يا عم مصطفى؟ قال لك دلوقتي انت كنت بتاخد الداتا اللي هي الاو ال تي بي، تحولها لاو ال اي بي، وتروح تعمل عليها داشبورد. حلو الكلام ده. طيب الداشبورد دي بتتاثر كل قد ايه؟ قال لك والله كل ما احب اشوف تحديث في الداتا، بروح اخد كوبي من دي واحطها في الاو ال اي بي موديل بتاعي. تمام. يعني احطها في الستار سكيم، احطها في الموديل بتاعي، او احطها في السورس بتاع الداشبورد وخلاص، حتى لو مش عامل موديل. تمام. فاذا الكلام ده بنقول عليه باتش. يعني ايه؟ يعني هاخد الداتا كده، او هاخد جزء من الداتا اروح احطه في الاو ال اي بي علشان يتحدث. تمام. طب الريال تايم ستريمنج، لا، الريال تايم ستريمنج غير كده بقى. الريال تايم ستريمنج انا ببني الداشبورد بتاعتي، ولو واحد عمل ترانزاكشن هتتم في نفس الوقت على الداشبورد، تاثيرها هيتم في نفس الوقت. ده معنى الريال تايم ستريمنج. ده معنى الايه يا شباب؟ الريال تايم، او معنى الريال تايم داتا، او معنى الايه؟ الريال تايم اناليسيز. تمام. اللي هو برضو اناليسيز وقتي في نفس الوقت. تمام يا شباب. بمجرد ما الداتا تتسجل تظهر عندي في مين؟ في الداشبورد. طب علشان تعرف برضو اهميه الكلام ده، وعلشان الكارثه، انا عايز اسال حد سؤال. ممكن يشارك معايا؟ ممكن حد يشارك معايا سؤال؟ ها يا شباب، حد يريز هاند كده يشارك معايا في السؤال ده؟ يعني نسأل احنا يا باشمهندس ولا حضرتك هتسأل؟ لا تعالى يا عاصم يلا، طب بما انك فتحت المايك. بص يا سيدي، دلوقتي لو قلت لك ان انا مثلا هعمل ايه؟ هعمل اناليسيز للداتا اللي على الويب سايت بتاع ملابس. حلو. هل انت شايف ان مثلا لو انت اشتريت تي شيرت وما اثرش في الداشبورد دلوقتي، المساله دي مساله خطر ولا حاجه، ولا هتضرني في شيء؟ البيزنس هيتاثر يعني البيزنس هيقع لو ما يظهرش دلوقتي على الداشبورد مثلا؟ لا ما اعتقدش يا باشمهندس. بالظبط، لا، البيزنس دومين بيحكم على كده. بس تعالى اقول لك بقى، ايه رايك في السنسور بتاع العربيه لو بين لك درجه حراره العربيه بعدها ب5 دقائق و10 دقائق؟ لا خطر طبعا. هو انت هتكون عايش وقتها؟ انت فاهم؟ انت ممكن تكونش عايش وقتها اكيد. اصلا. فاهمني؟ بالظبط. فانت عندك بيزنس دومين محدده ما ينفعش فيها حته الباتش، اللي هي حته ان انا التاثير يحصل عندي وما يتمش على الداشبورد. انا كنت وفي اسال بيزنس حضرتك، هو اصلا بيلحق يسجل حاجه ويحولها لاو ال اي بي ويخزنها ولا لا؟ يعني هو ازاي لحق عمل كل ده؟ فكره الريال هنشوف تايم اناليسيس. هنشوف الكلام ده بكره. ما هو الكلام اللي احنا هنعمله ده لما هتيجي لما هنعمل الكلام ده بكره على الجزء البراكتيكال بتاعنا، هتلاقي ان انت لو عملت انسيرت للداتا بيأثر في نفس الوقت في الداشبورد. انت تمام فاهم؟ يا باشمهندس. هتلاقيه بيأثر في نفس الوقت في الداشبورد. المهم ان انا ليه اتكلمت مع عاصم وليه بينت لك المثالين دول؟ عشان تعرف ان في بيزنس محدد هو مش فارق معاه ان التغيير يبان لحظي ولا لا، هو بيشتغل بنظام الباتش. وفي ناس تانية او بيزنس تانية زي الريال تايم ستريم. طب الريال تايم التاني زي مين؟ زي اسهم البورصه. هو انت ينفع تبين لحد اسهم البورصه بعدها بشهر مثلا، تقول له خد بالك ده تحليل الاسهم بتاع الشهر اللي فات واحد هو ماله يا عم؟ هو عايز تحليل الاسهم الحالي، السهم بيعمل ايه دلوقتي. تمام. البيزنس راح فين، جاي منين، هكذا. تمام. ده بنقول عليه ريال تايم ستريم، وده مهم جدا جدا جدا.
تمام؟ مهم جدا جدا ومكلف جدا جدا برضه، ماشي، عشان برضه تكونوا عندكم النقطه دي. المايكرو باتش بقى هو حاجه ما بين الاثنين، تمام؟ يعني حاجه بتبقى ريال تايم برضه، بس بنظام المايكرو باتش اللي هو بشتغل باتش بس سريع، فبنقول عليها مايكرو باتش. طيب الفي الثالثه اللي هو الدايفرستي اوف داتا، ان الداتا يا اما بتجي لنا في صوره ستراكشر، يعني جايه لنا من سيكوال سيرفر، او جايه لنا من سبريد شيتس مثلا، او سي اس في، او اكسل فايل، او الداتا بتكون سيمي ستراكشر، يعني جايه لنا من جيسون اكس ام ال لوج فايل، او الداتا بتكون في الان ستراكشر فايل اللي هي مثلا ان ستراكشر فورم، قصدي اللي هي زي ايه، زي دول كده، بنقول عليها ان ستراكشر داتا، تمام؟ زي الميديا فايلز وزي السوشيال والتكست بوستس والكلام ده كله. الفيروسيتي اللي انا قلت لك عليها، افتكرها بايه؟ بالدنيا، يعني الداتا عندك فيها نال فاليو، فيها ميسنج فاليو ولا لا، فيها نال فاليوز ولا لا، فيها دوبليكيشن للداتا ولا لا، الفورماتنج عندك موحد ولا فيها انكونسيستنس، طب عندها اوتلايرز ولا لا، البيزد او انكومباتبل داتا كولكشن. طب ازاي بتعالج الكلام ده؟ والله بعالجه بالداتا فاليديشن، بعالجه بالداتا كليننج، بعالجه بالتراكنج، بعالجه بالاوتوميتد ديتكشن. المهم يعني ان الفيروسيتي هنا بتتكلم على مدى موثوقيه الداتا، تمام؟ يعني الداتا عندي واثق فيها ولا لا، او زي ما بنقول ايه الدنيا فيها، بتريفيرز للاكيورسي، reliability and quality of mean quality of data، تمام؟ طيب الفاليو ذا التيميت جول بيقول لك ده اهم حاجه بقى، ان انا هو انا اصلا بعد ما اعمل الاناليسيس بتاعتي دي، هل هيبقى فيه فاليو للانسايتس؟ في فاليو للكلام ده ولا مفيش؟ ما هو لو مفيش، ما خلاص ما تتعبش نفسك بقى، تمام؟ يعني انا لو عارف ان الداتا بتاعتي مش هعرف اطلع منها فاليوبل انسايتس، يبقى انت بتعمل ايه؟ تمام؟ ما هو انا مش هدفي دايما ان انا ابني داشبورد شكلها حلو وخلاص، لا، انت لازم تطلع قرار زي ما اتكلمنا فوق في سلايد 2 او 3، تمام؟ طيب وخد بالك ده يودينا لحاجه اسمها ايه؟ يعني ظهور البيج داتا دي تودينا لحاجه اسمها ماشين ليميتيشنز، تودينا لحاجه اسمها ماشين ليميتيشنز. طب ايه الماشين ليميتيشنز دي بقى؟ ايه الماشين ليميتيشنز؟ افكرك بحاجه، هو انا مش قلت لك ان مع ظهور البيج داتا ما كانتش المشكله خالص في الاناليسيز؟ المشكله ما كانتش هنا، المشكله اصلا كانت في مين؟ للناس اللي مركزه. يا الاستورج. سلام، يا سلام، يا سلام عليكم، كانت المشكله في مين؟ هاو تو ستور، تمام؟ ازاي اخزن الداتا اصلا؟ طب انت عشان تخزن الداتا ظهر معاك مشكله الماشين ليميتيشن. طب ايه هي الماشين ليميتيشن؟ عذرا يا شباب، يا واحده، ايه هي بقى مشكله الماشين ليميتيشنز بقى يا شباب؟ قال لك والله هو انا لما البيج داتا ظهرت، انت هتخزن الداتا على ايه؟ هتخزنها على اللاب بتاعك، على البي سي، على سيرفر يا عم شريف الشركه، للناس القديمه شويه اللي كانوا فاكرين ان الشركات بتجيب سيرفرات، كانوا زمان الشركه كانت بتجيب سيرفر وهكذا، ما كانتش عندهم فكره ان هم يشتغلوا كلاود قبل ظهور قوه الكلاود كومبيوتنج، يعني كانوا بيجيبوا سيرفر ويشتغلوا عليه كلهم، وبعد كده يبقى السيرفر ده مربوط بالنت ويطلعوا منه ايه، العالم الانترنت يعني، تمام؟ فانت هتخزن على ده ولا تخزن على ده ولا تخزن على السيرفر؟ قال لك والله كده كده مش فارق لي، لان الثلاثه في الاخر يا معلم ليهم مين؟ ماشين ليميتيشنز. الناس بتاع الجيمنج اللي موجوده معايا هنا في المحاضره، اقول له انت هل بتحس بالفرق ما بين لاب اي 7 مثلا واي 9؟ تمام؟ يقول لي طبعا، ازاي ده انا لما بلعب اللعبه دي على اي 7 بيبقى البرفورمانس بتاعها 1 2 3، انما لما بلعب بيها على البروسيسور الاي 9 لا، ده البرفورمانس بتاعها قوي جدا، تمام؟ ما هو نفس الكلام اللي انت بتعمله ده، لما اجي اعمل اناليسز او لما اجي اعمل ستور، تمام، على لابتوب او على بي سي او على سيرفر، الداتا هتزيد، هتيجي في وقت وصلت للليميت يا معلم، خلاص، ادي السيرفر بتاعك اهو، او اللاب او الهارد بتاعك، ما احنا هنا بنتكلم بقى على الاستورج، فانت بتتكلم على الهارد ديسك، تمام؟ الهارد ديسك بتاعك تيرا يا عم، اتملى، هغيره هجيب 2 تيرا، هيتملي هغيره هجيب 3 تيرا، هغيره هجيب 4 تيرا، يا عمي انت كده كده هتوصل لمين؟ لليميت. ده بعيدا عن ان الكلام ده كله بيشكل عليك كوست، تكلفه. طب انا مش فارق لي الكوست، بس الكلام ده بالنسبه لك في الاخر ليه مين؟ ليه ليميت، تمام؟ طيب ده كمان في الماشين ليميتيشنز، المشكله مش مشكله الهارد ديسك بس والستور، لا، ده انت حتى لو نجحت انك تعمل ستور هيبقى عندك مشكله في البروسيسنج، تمام؟ يعني ان انا لما اجي اعمل عمليات على الداتا دي هعمل عليها بروسيسنج، انت هتعمل بروسيسنج بمين؟ بالسي بي يو. طب ما هو السي بي يو ليه ليميت محدد في التاسكس، تمام؟
يعني ليه ليميت محدد في التاسكس. فوالله لو انا شغال على الكور اي 5 خلاص كده هيجي لك ليميت. طب خلاص يا عمي هروح ابدل الاي 5 جيل 13 وصلت للليميت، هبدل الاي 7 وصلت للليميت، هبدل الاي 9 وصلت للليميت، هتوصل فين تاني؟ ما خلاص انت كده اتقفل لك الليميت بتاع مين؟ بتاع حضرتك. ومن هنا جه بقى فكره مين يا شباب؟ فكره الباراليل ديستريبيوتد، او جه فكره الحاجه اللي اسمها ديستريبيوتد سيستم. تمام؟ بدل ما انا بخزن على ماشين واحده، طب ايه المشكله ان انا اخزن على ماشينز كتير؟ تمام؟ اخزن على سيرفرز، والسيرفرز دي بيحصل لها سكيلينج براحتي. تمام؟ يعني بيقول لك اهو اسنجل سيرفر، تعال نجيب اللون الازرق بتاعنا ده. تمام؟ اهو بيقول لك اسنجل سيرفر نو ماتر هاو باورفول، يعني انا ما عنديش مشكله خالص اللاب بتاع حضرتك او السيرفر اللي عندك في الشركه ده قوي قد ايه، لان انت في الاول وفي الاخر انت عندك فيكسد سيلينج اداتا جروز السكيلينج تراديشنال سنجل ماشين اركتكتشر بريك داون ان ايه ان براكتيكال ماشي اند كوستلي ويز. المهم ان انت في الاول وفي الاخر عندك فيكسد سيلينج وعندك مين؟ كوستلي ويز. يعني انت بعيدا عن ان انت لو ما فرقش معاك الكوست، انت كده كده عندك ايه؟ عندك فيكسد ليميت، عندك ليميت ثابت هتوصل له في الاول وفي الاخر. تمام؟ طب الكلام ده زي مين؟ زي الاستورج سيلينج، يعني وان ماشين كان بي هولد سو ماتش داتا. طيب وبعد كده ادنج مور هارد درايفز، يعني يقصد الهارد ديسك يعني بتاعك، خلاص هيوصل لكوست ليميتس او هيوصل لليميت محدد، انت مش هتعرف تغير الهارد ده بقى خلاص، فانت كده وصلت الماكسيمم مين؟ ستورج بتاعتك. طيب في البروسيسنج بوتل نيك، لما تشوف كلمه بوتل نيك دي عايزك تفتكر دايما الكلمه العاميه بتاعتنا في مصر اللي هي مربط الفرس. يعني ايه؟ يعني هي دي بقى خلاص بقى، دي المشكله بقى الكبيره بقى، انا حليت مشكله الاستورج. طب تعالى بقى روح شوف بقى سي بي يو هيعمل ايه يا معلم. ده بيقول لك a single CPU can only execute so many operations per second. 1 تيرا بايت ممكن تبقى في قد ايه؟ قال لك ده ممكن تتيك اورز. تمام؟ يعني عشان تعمل بروسيسنج على 1 تيرا بايت ده انت ممكن تقعد ساعات، ممكن تقعد ايام، تمام؟ ممكن تقعد اسابيع. تمام؟ لو انت البروسيسور بتاعك تعبان. فانا كده كده هوصل لمشكله في الاستورج، لو حليت مشكله الاستورج هتوصل لمشكله في البروسيسنج. تمام؟ خد بالك بقى، دي المشكله الاكبر بقى. يعني انت لو انت يا عمي حليت المشكله دي ووصلت لحجم البروسيسور بتاعك يقدر يشتغل بيه يا عم، دي بقى المشكله. تمام؟ سنجل بوينت اوف مين؟ فيلير. لو انا السيرفر بتاعي او اللاب بتاعي او البي سي بتاعي اللي انا شغال عليه باظ، اتحرق، شكرا، انت ما عندكش باك اب يا معلم. تمام؟ ما عندكش باك اب للداتا. فانت اوريدي دلوقتي انت عندك نقطه واحده لو اتضربت السيستم بتاعك اتضرب كله. اف ذا ماشين كراشز قصدي everything ايه؟ ستوب. لو الماشين اتعطلت او حصل فيها كراش خلاص كل حاجه هتقف. تمام؟ ليه؟ لان انت ما عندكش باك اب من الداتا بتاعتك. فده بيودينا كلها والسكيلابيلتي ليميتس كمان. السكيلابيلتي اللي هو بص، انا لفظ السكيل ده عشان تعرفه، بقول ان انا دلوقتي عندي مثلا هارد 500 جيجا. تمام؟ علشان انقله ل 1 تيرا بايت انا كده عملت سكيل للهارد، يعني كبرت الهارد. وديته ل 2 تيرا بايت انا كده عملت سكيل من 1 ل 2. تمام؟ فانت كده كده اصلا السكيلابيلتي دي بقى انت كده كده ليها ليميت، يعني هتيجي عند حد محدد وشكرا. تمام؟ ده غير ان عايزك تاخد بالك من الحته دي، انت بتعمل فيرتيكال سكيلينج، يعني بتشيل جزء وتحط جزء. تمام؟ بتشيل هارد وتحط هارد، بتشيل سي بي يو وتحط سي بي يو، بتشيل مش عارف رامات اللي هو 16 جيجا وحطيت 32. تمام؟ مش عارف شلت كذا، فانت بتعمل حاجه اسمها فيرتيكال سكيلينج. انما لما تيجي تنزل على تحت على الديستريبيوتد سيستم، معنى الكلاستر، جميل بقى معنى الكلاستر ده. تمام؟ اكيد في منكم اللي سمع لفظ الكلاستر، حتى لو ما سمعوش في الهاردوير فهو سمعه في السوفت وير. النهارده احنا هنتكلم عنه من ناحيتين. تمام؟ ازاي انا بقدر اخزن الداتا بتاعتي كلها في مكان واحد. تمام؟ يعني البروفايل بتاع فيسبوك بتاع حضرتك ده، هو انت متخيل ان كل البوستس بتاعتك وكل الحاجات بتاعتك يا راجل، البوست اللي انت بتكتبه يعني بوست واحد بس، انت متخيل ان هو متخزن في مكان واحد؟ فاكر قصدي ان هو متخزن في مكان واحد؟ مفيش الكلام ده. الكلام ده بيكون متخزن على سيرفرات متوزعه. ده انت يا راجل ممكن تلاقي بوست عندك على الاكونت بتاعك متخزن مثلا على سيرفرات في امريكا، وبوست تاني متخزن مثلا على سيرفر تاني خالص، موجود فين؟ موجود مثلا في اسيا. انت فاهم؟ بس في الاول وفي الاخر بيظهروا لك ان هم ايه يا شباب؟ بيظهروا لك ان هم وان سيستم، او وان ايه؟ او وان ايه يا شباب؟ كلاستر. مش وان كلاستر، بيظهروا لك ان هم في مكان واحد في الاول وفي الاخر. الاكونت بتاعك بيظهر لك ان هو اكونت واحد في الاول وفي الاخر. تمام؟
طيب يبقى احنا بنقول ان علشان تحل مشكله السنجل ليميتيشنز دي انت بتعمل ايه؟ بتشتغل في الديستريبيوتد كومبيوتنج او الكلام ده كله. يعني مثلا لما تطلع تشتغل كلاود بكره ان شاء الله على داتا بريكس، انت حضرتك هترفع الداتا اللي هي جيجا ونص، هل هم كلهم مخزنين في مكان واحد؟ لا. طب الكلام ده بقى بيتم ازاي؟ كلام الكلاستر ده بيتم ازاي؟ قال لك والله بص يا سيدي، شفت انتوا علشان برضو تكونوا فاهمين الدنيا، انا يهمني ان انتوا تكونوا فاهمين الاوفر فيو. لو انا كتبت كده مين داتا سنتر مثلا، الشركات الكبيره اللي هي زي فيسبوك والكلام ده كله بيخزنوا الداتا في ايه؟ في اماكن زي كده بنقول عليها داتا سنتر. يعني شايف كده، ده كده في اماكن كامله زي كده، مصانع كده، مش مصانع بقى اقصد، يعني حاجات في احجام المصانع، مباني كامله فيها سيرفرات واقفه كده ومعمول حواليها كولينج بروده، زي بص مثلا زي الصوره دي كده، تمام، من جواها بقى معموله بالشكل ده، تمام. بص يا سيدي اللي جوه الدولاب ده اللي احنا بنقول عليه دولاب ده بنسميه راك، تمام. تعالى كده نرجع هنا تاني، انا كده وريتك الصوره اللي انا عايز اوريها لك، بنسميها راك، تمام. عندك السنتر، الداتا سنتر مكون من راكس كتير، تمام اهو. يعني انت عندك مثلا الصوره دي، الصوره دي بص ادي راك 2 3 4 5 6 ادي 1 2 3، تمام. فانت عندك الداتا سنتر الواحد فيه راكس كتير جدا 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 جدا. الراكس ده بقى جواه ايه؟ جواه بتاع ده ستورج وبروسيسنج ورامات زي اللي عندك في اللاب بالظبط. يعني جواه سيرفرات، الراك ده متقسم كده سيرفر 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 سيرفر. السيرفر ده مثلا امكانياته ان هو مش عارف 64 جيجا رام، والسي بي يو مش عارف بتاعه 8 كور، والهارد ديسك بتاعه مثلا 2 تيرا بايت، تمام. طيب نفس الكلام السيرفر اللي بعده نفس الامكانيات، السيرفر اللي بعده اقل منه شويه، السيرفر اللي بعده اقل منه شويه. فاذا انا لو حبيت ان انا اعمل سكيل للمساحه التخزينيه في اي وقت، انا اقدر اعمل ايه؟ اقدر ازود سيرفر او اقدر اشيل سيرفر قليل واحط سيرفر كبير، تمام. فالسكيل بتيجي من الطريقه دي، تمام. كمان قال لك انا عندي بقى بخزن الداتا ازاي، ده الكلام ده نظري، الكلام ده كهاردوير. انا بقى كسوفت وير بيبقى عندي مثلا شويه سيرفرات بقول عليهم كلاستر، تمام. بيبقى شويه السيرفرات دول يا شباب بيبقى ليهم سيرفر رئيسي اسمه ماستر، اللي هو الماستر سيرفر او الماستر نود، بيبقى مسؤول عن ان هو بيبقى جواه كل الداتا بتاع السيرفرز الباقيه. يعني هو عارف الداتا اللي بتخزنها في السيرفر ده فين، والداتا اللي بتخزنها في السيرفر ده فين. يعني تقدر تقول هو المسؤول عن مين؟ عن باقي السيرفرات. يعني هو اللي عارف اماكن الداتا اللي متخزنه في باقي السيرفرات، تمام. فتقدر تقول كده، انتوا عارفين لفظ الميتا داتا، الناس اللي بتحضر معايا من زمان انتوا عارفين لفظ الميتا داتا اللي هي داتا اباوت داتا. يعني السيرفرات الباقيه دي بيكون متخزن عليها اوريدي البوستس بتاعتك بقى والحاجات الداتا الفيزيكال بتاعت اليوزرز، تمام. انما الماستر ده لا، ده بيكون عليه الميتا داتا بتاعت مين؟ بتاعت باقي السيرفرات. حلو. والراجل ده بيكون ليه كده سيرفر تاني اسمه سكندري سيرفر مثلا. السكندري ده تعالى نعمله بلون تاني كده، الاصفر ده هو مثلا ماستر نود تاني بيكون سكندري. ليه؟ بيتعمل عليه باك اب، دايما بيتعمل عليه باك اب كل شويه. فلو الماستر ده وقع اوريدي ايه؟ اوريدي في ليه سكندري او عارف كل حاجه برضو بخصوص النودز الباقيه، فتقدر تعمل في اي وقت ايه؟ باك اب. طب لو ده حصل له فيلير خلاص ده هيشتغل، طب لو ده وقع يبقى ده هيشتغل، تمام. طيب برضه في نفس الكلام، بص انا هنا عندي مثلا متخزن بوستس اهي. طبعا الكلام ده مش كده، هتعرف بيتخزن ازاي كمان شويه او في المحاضره الثانيه او الثالثه تقريبا، تمام. بس هنقول ان دي الفيزيكال داتا اللي متخزنه اهو، تمام. يعني دي الفيزيكال داتا اللي متخزنه، تمام. بص يا سيدي، عندي فيه هنا بقى خاصيه اسمها الريبيتيشن. يعني الداتا اللي انا مخزنها على الوركر نود ده، في نسخه من دي هنا، وفي نسخه من دي هنا، وفي نسخه من دي مش عارف هنا، وفي نسخه من دي مش المهم، ونفس الكلام ده متخزن هنا، وده متخزن هنا، وده متخزن هنا، وده في منه نسخه هنا، وفي منه نسخه هنا، وفي منه نسخه هنا، وفي منه. فاذا لو الوركر نود ده وقع، فالداتا اللي عليه كلها في منها كوبيز على النودز الباقيه. طب لو الوركر نود 1 ده وقع، في برضه منه كوبي من الداتا اللي عليه للايه؟ للنودز الباقيه. فاذا انا عندي ماستر نود هو مسؤول عن ان هو يبقى عارف الداتا دي متخزنه فين، وعندي حاجه اسمها وركر نود او سليفز اللي هم العبيد يعني، او الناس اللي شغاله، تمام. شغالين هم اللي بيشيلوا الداتا الاصليه، اللي بيشيلوا الداتا بتاعت حضرتك، الداتا بتاعت البيزنس. والنود الرئيسي الماستر نود او النيم نود هو شايل المعلومات بتاع الداتا دي متخزنه فين. ومثلا التشانك ده او البارت ده ليه كوبز هنا ولا ليه كوبز هنا ولا مكانه بالظبط فين، علشان لما الماستر نود يتسال هو الداتا دي متخزنه فين يبقى عنده رد للداتا دي متخزنه فين، تمام. كمان قلنا الماستر نود ده بيبقى ليه باك اب نود اللي هو السكندري نود. فاذا بقى خليني اسالك السؤال بقى، تمام.
هل دلوقتي الداتا اللي احنا شغالين عليها او النظام اللي احنا شرحناه ده هل عنده نقطه السنجل بوينت اوف فيلير؟ لا لا ليه؟ المفروض لا. لا يعني انا ليه؟ طبعا عندي لو في واحد عندي اتضرب حضرتك السكندري. ما هو التاني هيشيل يا مكانه. سلام، يا سلام بالظبط. طب ما ممكن الماستر نود يقع. يبقى في السكندري. ولو سكندري في واحد تاني يا سلام عليكم، ولا مركزين؟ البقر. صحيين صحيين. صحيين يا شباب، ماشي. كده احنا حلينا مشكله ايه بقى يا شباب؟ بقى تعالى اطلع لي فوق كده. انت كان عندك مشكله الاستورج سكيل، يعني ما كنتش بتعرف تعمل سكيل بكل بساطه. انما انت هنا لا، انت عندك دلوقتي ممكن تسحب اي سيرفر وتحط سيرفر كبير، او ممكن اصلا تزود سيرفر تاني في الراك بتاعك، او ممكن اصلا تزود راك تاني. تمام يا شباب؟ طيب عندك البروسيسنج، لا ما انا خلاص، انا بدل ما كان عندي سي بي يو واحد، انا ممكن يكون عندي 8 سي بي يو شغالين في نفس السيرفر. تمام. عندي سيرفرات اوريدي كلها شغاله بارلل. تمام. طيب انا بدل كان عندي سنجل بوينت اوف فيلير، لا دلوقتي بقى اي حاجه تقع في منها، حاضر يا اسلام دقيقه واحده، اي بوينت اوف فيلير دلوقتي تقع، يعني عندي اي نود، النود ده لو وقع فاوريدي في كوبي منه. طب النود الماستر لو وقع، ما هو في سكندري ليه. تمام. طيب السكيلابيلتي ليميت، ان هو انت ما بتعرفش تعمل سكيل، لا خلاص انا بقى بعرف اعمل سكيل ومش فيرتيكال، يعني مش شرط اشيل حاجه واحط حاجه، لا انا ممكن اشتغل ايه هوريزونتال، يعني ممكن ازود تلقائي. تمام. فدلوقتي يا شباب انا حليت مشكله مين؟ مش احنا كان عندنا مشكله مين يا شباب؟ مشكله الاستور. ستورج. يا سلام عليك. تمام. مشكله الاستور بتاعتي اللي انا كانت عندي ما كنتش عارف اخزن الداتا، دلوقتي بقى عندك مشكله الايه؟ مشكله ان انا خلاص الاستورج دي انا حليتها الحمد لله، بقيت بقدر اعمل هوريزونتال سكيلنج بدل الفيرتيكال، بقى عندي فولت توليرانس، اي مشكله تقع انا اقدر احلها، بقى عندي بارل بروسيسنج. وخد بالك احنا ما اتكلمناش على الحته بتاعت البارل بروسيسنج دي ايه بالمستوى الكافي. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي يا عاصم، دلوقتي لو احنا قلنا، ما انت خد بالك ان كل نود من دي سيرفر، يعني ده سيرفر وده سيرفر وده سيرفر وده سيرفر. تمام. بدل ما كان عندي سيرفر واحد او لاب واحد او بي سي واحد شغال بيعمل بروسيسنج بسي بي يو واحد مهما كان حجمه، برام واحد مهما كان حجمها، لا انا دلوقتي يا معلم انا عندي اتبعت مبدا اسمه ديفايد اند كونكر. يعني ايه؟ قسم تسد. بدل ما كان عندي داتا مثلا جايه لي حجمها جيجا، بدل ما اشتغل على الجيجا دي بروسيسنج في مكان واحد، لا انا قسمتها هنا شويه وهنا شويه وهنا شويه، وكل سيرفر اشتغل، يبقى البرفورمانس هيبقى عامل ازاي والتايم هيبقى عامل ازاي. يبقى انا هنا نفذت حاجه اسمها الباراليل مين بروسيسنج. بدل ما كنت بشتغل في بالداتا قصدي في مكان واحد، لا انا دلوقتي بقيت بشتغل بالداتا ايه في اكتر من مكان واكتر من ريسورس. طيب ومن هنا بعد ما عملت ستورج ظهر عندنا، بعد ما عملت ستور قصدي، ظهر عندنا بقى تولز زي حاجه اسمها اباتشي هادوب، ظهر عندنا حاجه اسمها اباتشي كافكا، ظهر عندنا حاجه اسمها اباتشي سبارك، ظهر عندنا حاجه اسمها اباتشي هايب. كل ده هنتكلم عنه بكره ان شاء الله في الحته بتاعت النظري. احنا بالنسبه لنا هنا في الورك شوب دي هنتكلم ان ديتيلز عن هادوب، لان هو اول تول طلعت ان ديتيلز بالتفصيل المفصل، لان بعد كده انت لو فهمت هادوب هتفهم اي حاجه تاني. بعد كده اباتشي سبارك هنتكلم عنه، هندي عنه اوفر فيو، لان احنا هنستخدمه اصلا في مين؟ في داتا بريكس. وده اغلب الداتا انجينيرز دلوقتي شغالين بمين يا شباب؟ باباتشي سبارك. تمام. محاضره واحد ضن. في مشكله عند الناس اللي موجوده؟ في مشكله لا عند تمام. الناس ماتت ولا حاجه؟ الناس صاحيين معايا؟ تمام 100 100. انا قلت عقبال ما اخلص انا قلت والله عقبال ما اخلص المحاضره الاولى هلاقيكم 20 30، بس انا مش عارف انتوا ايه، انتوا مصممين انكم تحضروا للاخر، يعني 68 لسه موجودين زي ما هم. تمام. حابين تاخدوا بريك ولا حاجه؟ وقت الصلاة بقى يا باشمهندس، أنا صلاة طيب العشاء. ماشي، مفيش مشكله. هو كده كده محاضره 2 مش هنطول فيها قوي. احنا دلوقتي مسجلنا ساعتين، لو كنا خدنا اسئله في النص يا شباب ما كنا احنا ممكن دلوقتي لسه في نص المحاضره ولا حاجه. اتفضل يا علاء، انا باخد السؤال ده بس. اتفضل يا علاء. هو المفروض كده ان داتا بريكس هو ديستريبيوتد سيستم. اه طبعا، اه طبعا. اي حاجه كلاود ديستريبيوتد يا علاء، اي حاجه تمام. كلاود هي ديستريبيوتد. انت فاهم؟ طيب مم. خلينا نكمل بقى، نشوف ايه محاضره 2، حاجه خفيفه كده هنراجع فيها على الحاجات اللي في محاضره واحد، وبرده حاجات بسيطه اللي هنتكلم عنها. بس انا بوضح لك ان احنا بقى خلاص بقى عندنا حاجه اسمها تراديشنال بايب لاين، ودي اللي احنا بنعملها بالاكستراكت وترانسفورم لود اللي احنا بنمشيها العاديه، اللي هي ايه برضه عشان نفكر الناس بيها، اللي هي كنت بيبقى عندك او ال تي بي، تعمل اي تي ال بايب لاين وتطلع لنا مين في الاخر؟ الاو ال اي بي، وتبني عليها مين؟ الداشبورد. خد بالك انا ثالث او رابع مره اكررها لك عشان تطلع حافظها. تمام. طيب البيج داتا بايب لاين بقى ده اللي احنا هنتكلم عنه وهنشوفه.
تمام. يبقى انا دلوقتي عندي عالمين من الداتا، عندي التراديشنال بايب لاين اللي هو بنجيب الداتا من بانكس او اي ار بي او ريبورت نمشي عليها الكلام اللي احنا الجميل اللي احنا عملناه ده، او البيج داتا بايب لاين اللي هي الداتا اللي بتبقى جايه لي بصوره بيج داتا، سواء بقى بسبب الفوليوم او الفرايتي او الفيلوسيتي او اي في من الفي الخمسه اللي احنا اتكلمنا عليهم. تمام. والتراديشنال اللي احنا بنتكلم عليه هي الاو ال تي بي سيستم اللي بنعمل لها اي تي ال وبنطلع منها الداتا وير هاوس، والداتا وير هاوس نبدا نبني عليها الريبورتنج او نبدا عليه الريبورت او نبدا نبني على مين الداشبورد بتاعتنا. كمان قلنا ان الاو ال تي بي سيستم هو عباره عن ستراكشر داتا. تمام. شويه ترانزاكشن، شويه ابلكيشنز وداتا بيز نبدا نطبق عليهم الكلام الجميل اللي احنا قلنا عليه. بنطبق عليه الاي تي ال بروسيس اللي هي اكستراكت ترانسفورم اند لود. تمام. كمان الستيج 3 في التراديشنال ان احنا نروح نطلع الداتا وير هاوس اللي هو نعمل كلين للداتا، وبعد كده نعمل لها سكيم سواء بقى ستار او اي سكيما يعني. بعد كده نعمل ايه اوبتمايزيشن للكويري بتاعتي ونبدا نعرض الداشبورد بتاعتنا. ستيج 4 اللي هي تبدا تعمل الريبورت او تبدا تعمل الايه الداشبورد بتاعتك. تمام. سواء هتشتغل بقى بتابلو او باور بي اي او لوكر او اكسل، انا مش فارق معايا، المهم ان انت كده كده في الاول وفي الاخر مشيت الايه التراديشنال بايب لاين. طيب ميزه الكلام ده ايه بقى؟ ميزه التراديشنال دي ايه؟ ان هي اكيوريت، ما عنديش مشكله. ايزي سيكوال، يعني انت تقدر تعمل كويري عادي على الداتا في اي وقت تسالها او تعمل عليها كويري. سترونج جوفرن ريس، يعني تقدر تتحكم في مين اللي يوصل للداتا او مين اللي ما يوصلش. ممكن تعمل انفورس للسكيما محدده، يعني سكيما محدده تفرضها على الداتا. جريد فور ريبورتنج، يعني مهم جدا جدا في عمليه الريبورتنج، ولكن بيقابلنا شويه ديس ادفانتج او ليميتيشنز. ان هي الكلام ده بينطبق على مين يا شباب؟ اللي احنا قلنا عليه اللي احنا عمالين نتكلم فيه من الصبح، ان الكلام ده على الاستراكشر داتا اونلي، نوت سكيلابل، ما تقدرش تعمل سكيل للكلام ده. سلو ويز بيج داتا، اول ما الداتا تكبر او اول ما الحجم يزيد تبدا تلاقي الكلام ده بيأثر على البرفورمانس. تمام. الكلام ده برضو شغال ايه باتش اونلي. تمام. طيب البيج داتا بايب لاين بقى انت بيكون عباره عندك ان انت شويه طبقه من الانجستيشن لاير اللي بتجمع فيها الداتا، وعندك الداتا سورسز اللي بيجيب لك الداتا، وعندك الداتا ليك اللي انت جمعت فيها الكلام ده. ونقف هنا كده شويه علشان الناس اللي تايهه ما بين المسميات. تعال نوحد المسميات قبل ما نبدا. تمام. انا عندي الاو ال تي بي اللي هي مين؟ اللي هي الداتابيز، اللي هي ممكن تلاقي حد بيقول لك عليها مين؟ ريليشنال داتابيز، اللي هي امثلتها مين؟ امثلتها السيكوال او ايه او ماي سيكوال او ايه او بوست جري سيكوال. طيب ده كده لا يساوي يعني غير الاو ال اي بي او الداتا وير هاوس او الداتا موديل او الداتا موديلنج سكيما مثلا، خلينا نقول سكيما، او ايه تاني؟ ايه تاني يا شباب؟ داتا ليكس او الديزاين باترن. الايه؟ ماشي، الديزاين باترن اللي هي الحاجات بتاعت السكيما. تمام. لا الداتا موديلنج، الله ينور عليك، احنا قلنا الداتا موديل فوق بس برضه هنكتب الداتا موديلنج عشان بتتقال برضه. تمام. ممكن طيب ندخل مسمى نورماليزد ودي نورماليزد ولا هيلخبط لا، الدنيا؟ ما هو انت عندك هنا نورماليزد، يعني ممكن تلاقي او ال اي بي معمول لها نورماليزد، وممكن تلاقي منها برضه مش معمول له نورماليزد، والاو ال تي بي هتلاقي منها معمول له نورماليزد، وهتلاقي منه معمول مش معمول له نورماليزد. فاذا النوعين موجودين في الاثنين، بس باختلاف ايوه ايه؟ قواعد النورماليزيشن، افتكر دي، باختلاف قواعد النورماليزيشن. تمام. تمام. هو الكلام ده النورماليز يا باشمهندس اللي هو نعمل داتا كليننج وهاندلنج وكلام من ده ولا؟ لا هنشوف الكلام ده. النورماليزيشن ان انت ما يبقى يعني لما تيجي تعمل تقول انا بعمل نورماليز في حته الداتا وير هاوس، انت تقصد ان انت مش عايز تعمل دبليكيشن للداتا، فبتفرق الداتا في تيبلز مختلفه، فاهمني؟ فطبعا عدد الجوينز عندك بيزيد، فموضوع كده هنبقى نتكلم عليه ان ديتيلز ان شاء الله. تمام. طب الكلام ده بقى لا يساوي مين؟ الكلام بتاعنا ده لا يساوي مين؟ لا يساوي الداتا ليك، لا يساوي الدلتا ليك، لا يساوي الداتا ليك هاوس. تمام. طيب الداتا ليك دي اللي هي مين؟ مش انا قلت لك ان احنا عندنا الداتا عندنا قصدي ستراكشر وسيمي وان، الثلاثه لما حليت بيهم المشكله في الاول خالص عملت بيهم مين؟ داتا ليك. يعني الداتا ليك دي هي البحيره او المكان اللي بخزن فيه الثلاث انواع بتاع الداتا. لما انا يا شباب، لما انا كانت عندي مشكله في الاو ال اي بي او الداتا وير هاوس اخزن فيها الداتا المختلفه الانواع زي الكلام ده كله، رحت عملت الداتا ليك. بس الداتا ليك مكنتني ان انا اسجل الثلاث انواع، بس ضربت لي مين؟ الاسيد برنسبل. عارفين الاسيد برنسبل؟
accuracy dimensional validity. consistency. بالظبط، ضربت لي الكلام ده، الداتا ليك ضربت لي الكلام ده. تمام. طيب رحت انا بقى في مين؟ رحت عملت حاجه اسمها الدلتا ليك، هي البرفورمانس بتاعها اعلى شويه من الداتا ليك. ليه؟ رجعت لي شويه من الاسيد اللي احنا بنقول عليها بقى ان هي بتشتغل بحاجه اسمها البيز بقى. تمام. طيب فدي اعلى شويه من مين في البرفورمانس؟ من الداتا ليك. رجعت لي شويه خصائص، يعني تقدر تقول كده ضفت عليها شويه انستراكشن، ضفت على الداتا ليك شويه انستراكشن، فطلعت لي الداتا ليك، الدلتا ليك قصدي. تمام. ده بكل بساطه يعني. الداتا ليك هاوس بقى ان انا خدت الاو ال اي بي والدلتا ليك او الداتا ليك، يعني انت كده عارف ان الداتا ليك المايك يا شباب. انتوا عارفين المايك يا شباب. انتوا عارفين ان الدلتا كده كده، انا قلت لكم دلوقتي الدلتا هي امتداد للداتا، الداتا ليك يعني. تمام. فتقدر تقول انت خدت الاثنين ضربتهم في الخلاط، خدت كلمه احنا قايلين هنا ده داتا وير هاوس، وده ايه؟ دلتا ليك او داتا ليك. فخدت كلمه الليك من هنا اللي بتعبر عن ان انا مخزن الاستراكشر والسيمي، ان انا مخزن الاستراكشر والسيمي والان، دي معنى كلمه ليك. وخدت كلمه الهاوس وحطيتهم هما الاثنين في مين؟ في داتا ليك هاوس. وده اللي احنا شغالين بيه حاليا، وده اللي سبارك شغال بيه حاليا. تمام يا شباب. وهنشوف الكلام ده بكره ان شاء الله بالتفصيل يعني. طب تعالى هنا كده نرجع على ايه؟ البيج داتا بايب لاين احنا اتكلمنا فيها. تعالى البيج داتا بتيجي منين برضو؟ احنا قلنا البيج داتا زي ما قلنا الداتا بتيجي منين، فبرضو البيج داتا بتيجي من الابلكيشن لوجز، بتيجي من السوشيال ميديا بوستس، بتيجي من الاي او تي انترنت اوف ثينجز سنسورز، بتيجي من الاي بي ايز ومن الميكسد ايه؟ ومن الميكسد فورماتس. طيب يعني دلوقتي كمان هنا بيتكلم على الداتا ليك وبيتكلم على البروسيسنج. مش عايز اطول معاكم في الحته دي، بس احنا اتكلمنا في الداتا ليك ان هي مالها؟ هي اللي بنقدر نخزن فيها الديفرنت تايبس اوف داتا، سواء ستراكشر او السيمي او الان ستراكشر. كمان انت كده كده عارف ان هي كلاود، احنا قلنا ان الموضوع ده كلاود، سواء انت هتستخدم اس 3 او اي دي ال اس او جوجل مثلا كلاود سيرفيس. تمام. كل الحاجات دي هي كلاود سيرفيس يعني. تمام. كمان بتقول ان هي بتستور وبعد كده تعمل الاستراكشر بتاعها، يعني انا اخزن الداتا الاول وبعد كده اشتغل فيها براحتي. سكيما اون ريد، سكيما اون ريد. تمام. نوت سكيما اون رايت، يعني انا ببقى عامل سكيما عندي في الريد مش في الرايت لما باجي اكتب على على الهارد ديسك. كمان هنا بيتكلم على الباتش والستريمنج. احنا قلنا الفرق ما بين الباتش والستريمنج هناك وشرحناها بالتفصيل. ان انت عندك الباتش ده اللي هو انا باخد الداتا كلها مره واحده واروح احطها في الداتا سورس عشان الداشبورد بتاعتي تتاثر. انما ستريمنج اوريدي انت لما بتغير في الداتا سورس بتغير في الداشبورد ان بارallel. طب مين بقى اللي بيعمل لي الكلام ده؟ قال لك والله عندك تول زي هدوب بتحقق لي الكلام ده، تول زي سبارك بتحقق لي الكلام ده. طيب الريال تايم انجنز برضو زي سبارك بيحقق لي الكلام ده. تمام. حلو الكلام الجميل ده. طيب سترينث اوف بيج داتا، قلنا ان انت عندك بتعمل اسكيل براحتك، بتهندل داتا تايبس سواء ستراكشر او سيمي ستراكشر او انا ستراكشر براحتك، بتعرف تعمل ريال تايم بروسيسنج باستخدام البيج داتا. عندك الكوست بتقل بقى من ساعه ما انت ايه طلعت استخدام الكمبيوتنج او الكلاود كومبيوتنج، الاستهلاك عندك قل. فبقى عندك مقارنه بسيطه ما بين التراديشنال والبيج داتا، ان انا عندي داتا تايب هنا بيشتغل بس على الاستراكشر اونلي، انما انا عندي البيج داتا بتشتغل على مين؟ استراكشر وسيمي والانستراكشر اللي احنا رحنا حليناها في مين يا شباب؟ في الداتا ليك. فاهم؟ طيب الراجل ده الاستورج بيستخدم مين؟ الداتا وير هاوس تكنولوجي اللي هي مين؟ اللي هي للاسف سوليد سكيما، مش بتستقبل اي نوع داتا. تمام. انما الداتا ليك دي انت ممكن بترمي فيها اي نوع، سواء انت هترمي ممكن تعمل ميرج ما بين سي اس في واكسل وجيسون مع بعض عادي. تمام. طيب انما السبيد هنا انت ده باتش اي تي ال، انما ده باتش وريال تايم ستريمنج عادي. هنا السكيلابيلتي فيرتيكال، لو تفتكر ان احنا كنا بنقول لما كنا بنيجي نعمل سكيل كنا بنيجي حاجه ونحط حاجه بنظام الفيرتيكال، انما هنا الهوريزونتال ده عباره عن كلاود نودز اللي هو كنا بنشرحه يا شباب، اللي هو كان مين؟ كان مصطلح الكلاستر. حلو. طيب الجفرن ريس هنا عندك سترونج لان في سكيما مفروضه على كل الداتا، انما هنا ويك انت تقدر تخزن اللي انت عايزه، فمفيش سكيما واضحه. بيست فور مين؟ بي اي ريبورتنج فاينانس، انما هنا بيست فور مين؟ الماشين ليرنينج والاناليتكس برضه والاي او تي واللوز، وهتشوف الكلام ده بكره ان شاء الله. طيب ذا جاب نايذر از انف، يعني ايه؟ يعني دي مشكله كبيره بقى. انا لما حليت الداتا بداتا ليك انا فقدت مين؟ فقدت الاسيت ترانزاكشن، بقى عندي بور جفرن ريس. تمام. بقى عندي صعب جدا ان انا اتاكد من الداتا كواليتي. تمام. كمان الداتا وير هاوس بروبلم، يعني الداتا وير هاوس دي كده مشاكل الداتا ليك. الداتا وير هاوس بروبلم بقى كانت ستور ان ستراكشر داتا، ده اول مشكله، ما بتخزنيش غير الاستراكشر بس. اكسبنسيف تو سكيل، ما بقدرش ان انا اكبرها بسهوله.
السكيما بتاعتي تشينجز بريك بايب لاين. لو انا حبيت ان انا اغير السكيما فانت بتعمل بريك للبايب لاين بتاعك كله. تمام. دونت doesn't support الماشين ليرنينج ورك لودز ويل، يعني ما تقدرش تشتغل عليها بشكل افيشنس لمين؟ للماشين ليرنينج. فانا اذا عندي كل نظام من دول، يعني انت عندك دلوقتي عشان تشتغل على الداتا العاديه وتعمل اناليسيز عادي فلازم تشتغل بداتا وير هاوس. طب وعلشان تدمج انواع البيانات مع بعض لازم تشتغل بمين؟ بالداتا ليك. بس دي ليها مشاكل ودي ليها مشاكل. فاحنا قلنا مين بقى يا شباب بقى؟ نعمل ايه؟ الحل البديهي. داتا يعني ليك انا دلوقتي هاوس. يا سلام ان احنا ندمج الاثنين مع بعض. ما هو فعلا المشكله دي واجهت شركات بقى عندهم تيم شغال بالداتا وير هاوس، يعني تيم للانسايتس يشتغل بنظام الداتا وير هاوس وتيم يشتغل بنظام الداتا ليك. ده زمان بقى. تمام. بس مع ظهور سبارك ومع ظهور مصطلح البيج داتا تولز يعني، وقال لك لا انا مش مضطر ان اعمل الكلام ده، انا ممكن ادمج الاثنين في بعض واعمل مين يا شباب؟ واعمل الليك هاوس. تمام. وخلاص بقى عندي تيم واحد يعمل لي بايب لاين للداتا سواء هي ستراكشر او سيمي او ان ستراكشر، وفي الاخر يطلع لي لاير. لمين بقى؟ يطلع لي الداتا دي في شكل لاير، يعني الناس بتوع الداتا اناليسيز يشتغلوا ايه؟ عليها. فانا كده حليت مين؟ حليت المشكله بتاعتي، وفي نفس الوقت انا رجعت بعض خصائص الاسيد بتاعتي. تمام. قال لك هنا الداتا ليك هاوس هي اللي حلت لي المشكله دي عن طريق ان هي عملت لي يونيفايد ستورج، يعني عملت لي مكان موحد اخزن فيه الاستراكشر والسيمي والان ستراكشر. كمان رجعت لي الاسيد ترانزاكشن اللي انا كنت بطبقها على الاو ال تي بي والاو ال اي بي، مع الاخذ في الاعتبار ان الاو ال اي بي ما بيطبقش عليها كل الاسيد ترانزاكشنز. تمام. او بعض منها يعني. كمان بقى عندي ان انا استخدم البي اي تولز والماشين ليرنينج تولز توجذر مع داتا ليك هاوس. كمان البرفورمانس والسكيل بقى افضل بمراحل من ان انا اشتغل ايه؟ داتا ليك هاوس او داتا ليك قصدي، او داتا وير هاوس لوحدهم. هنا مقارنه سريعه ما بينهم اللي احنا اتكلمنا فيها. كمان بقى هنا بتكلم معاك على ان داتا بريكس هو ذا ليك هاوس بلاتفورم، يعني هو اللي اصلا طلع لك بالليك هاوس دي. صاحب الموضوع ده كله هو داتا بريكس، اللي هم مين؟ اللي هم اللي عاملين سبارك برضو. يعني داتا بريكس دول يا شباب هم اللي عاملين سبارك اصلا. ماشي يا شباب. هم اللي بنوا سبارك. عملوا لك يونيفايد ورك سبيس، يعني عملوا لك مكان واحد زي ما انا قلت لك كده في البدايه خالص في الاوفر فيو. قلت لك ان انت عندك داتا بريكس هتشغل الداتا انجينير، هتشغل الداتا اناليست، هتشغل الماشين ليرنينج ساينتست، كلهم في مكان واحد. تمام. كمان عندك عمل لك حاجه اسمها الدلتا ليك اللي احنا اتكلمنا عليها، اللي هترجع لك الاسيت ترانزاكشن. كمان برضو عمل لك الليك هاوس. كمان شغلك على مالتي كلاود، يعني لما هنروح ندرس هدوب هيقول لك ان هو بيتعامل مع كلاود واحده بس، او ستورج واحد بس قصدي. انما سبارك لما جت عملوا داتا بريكس اتعملت قال لك انت تشتغل باي ستورج براحتك. الكلام ده هنتكلم عليه بالتفصيل بكره ان شاء الله قبل ما نبدا البراكتيكال. فسبارك من مميزاته او داتا بريكس من مميزاتها ان هو والله عايز تشتغل امازون كلاود اشتغل، عايز تشتغل ايجور او ازور اشتغل، عايز تشتغل جوجل كلاود براحتك. المهم ان انت في الاول وفي الاخر هتشتغل ايه؟ كل ده في مكان واحد وعن طريق اي حاجه. يبقى احنا عندنا دلوقتي 3 ايرا، اللي هو الايرا الاولى بتاعه الاو ال تي بي، حولها لاي تي ال، حولها داتا وير هاوس، احولها لبي اي، وبعد كده بقى عندي الداتا ليك، وبعد كده عندي الداتا ايه؟ ليك هاوس. وكده ابقى خلصت معاكم محاضره 2. هاخد منكم كام سؤال دلوقتي، 3 4 اسئله بالكتير. اللي عايز يسال يلحق يرفع ريز هاند، وهنتكلم ببساطه عن اللاب او المهمه بتاعت حضرتك او الايه التاسك بتاعت حضرتك بتاعت النهارده. بس خلينا نوقف التسجيل الاول علشان الناس اللي هتسمع. فين التسجيل؟ الريكوردنج، ريكورد، ستوب، ريكورد. اوكي.